ورمضان مبارك عليكم إن شاء الله. D'accord, donc, مرحبا بالناس الكل. Avez-vous des questions avant de commencer, شباب؟ Je pense راك عملتوا donc في تلفزيون صغيرة. Avez-vous des questions؟ فمش حاجة تحب تسألوني عليها donc n'hésitez pas ربي يفضلكم. Sinon on va commencer bien sûr donc الكور نتاعنا bien sûr. نحن باش نعملوا continuité ديجا نتاع البارتي الأخرانية. Oui monsieur, vas-y. سمح لي ليش نتفاصل على البارتي الاخرى جست تعاود تفاصلها لنا نتاع l'utilisation des flux des tubes de redirection خاطر عاود تقريتها ما فهمتهاش بالكدا. D'accord. Ben, les flux de direction. نعطيك exemple صغير. مثلا la commande ls, donc elle va lister bien sûr liste نتاع l'emplacement. Et nous موجود déjà تحت /home CentOS. La commande liste, elle permet de lister où est l'emplacement. Je peux utiliser ls par exemple تحت slash. الكيستيون بسيط جدا. ريت الريزلت نتاع الكوموند ls par exemple moi elle ولا peu n'importe. نحبوا الريزلت نتاعها صورة enregistrée dans un fichier. D'accord. Donc وقتها نستعملوا direction. D'accord. ونحطها في فايل. الفايل نحطه وين نحب تختار الديستيناسيون اللي تحبها. اذا كان نختار حتى شيء باغ اكزومبل ونسميه جي ال 2 هكا كوم اكزامبل دونك جروب الاول ديجا باغ اكزومبل بوان تي اكس تي بيان سور سورا مي اون بلاس. دونك الفايل هذا سورا كريي لو الفيشي موجود راهو مش تصير عمليه الاوفر رايد نتاعو دونك ماشي كرازيه بويسكو سي ان سول سوبيريور. داكور. واذا كان الفيشي مش موجود سورا كريي في l'emplacement اللي اخترتها بار ديفو. اذا كان لانسي سيت كوموند دونك الفيشي سورا كريي في l'emplacement كورونت نتاعي. هذاك علاش كي نعمل ls مش تلقيه موجود. سينو باغ اكزومبل نجم نختار ان اوتر ديستيناسيون مثلا نحب نحطه تحت تي ام بي. تي ام بي هو جينيرالمون في لينكس سيت emplacement il est destiné pour les fichiers temporaires généralement. D'accord, donc je peux utiliser comme ça. به تلاحظوا معي انه الريزلت موا ال ديجا اي اونستي في الفيشي. يعني كي نمشي نعمل توا كات سلاش تي ام بي سلاش دونك الفايل نتاع جي 2 نعمل كات مش هتني الريزلت نتاع لا كوموند ls. داكور. هذه سي كون ابيل لو سورتي ستاندار. داكور. اي ريديريجي فيغ الفايل هذا نتاعي. توا نحب باغ اكزومبل نعمل ls جو سي باغ اكزومبل لا كوموندات. D'accord, la commande تعطيني déjà date. Il y a une autre commande qui s'appelle time date ctl. ممكن تعطيني plus d'informations. تعطيني time local, تعطيني universal time اللي هو y compris فيها تنجم تشوفوا 13 14 avec décalage horaire. والديكالاج horaire نحن بوسكو نو سوم في تونس maintenant on a un décalage par une heure. Bon, l'objectif نتاعي ماهوش هذا. الريزلت نتاع لا commande date نحب نزيدو في نفس الفيشي. نحب نزيدو مانيش نعمل override. Je veux l'ajouter. Donc tmp gl2 plutôt donc slash gl. D'accord, TMP, donc اسم الفايل هو j'ai oublié ce nom. اسم الفيشي mon dieu GL2. oui c'est ça. D'accord, c'est ça le fichier تاعي. نجم نعملو كوبي كله. دونك ريديريكسيون ونعمل اونطري. بيان سور تو نمشي نعمل كات للفايل نتاعي ديجا. داكور. مش عطيني الريزلت نتاع الكوموند ls نتاع قبيله لكن نزيد عليه لو ريزلت دو لا كوموند ثانيه. داكور. دونك شنو عملت في الحقيقه تو ريالمون double supérieur, c'est la ajouter à la fin du fichier. D'accord. Ben, on suppose qu'on va lancer une commande qui s'appelle date gl2. Commande found logiquement. صح ولا؟ donc إذا كان نحب نسجل الريزلت نتاعها في فيشي نعملو ديريكسيون ونحطها في فيشي qui s'appelle tm ونسميها date.error. اوكي. error. في الحقيقة كي نعمل كات على /tmp donc date error باش تلقي فيه فرق. علاش؟ خاطر الميساج هذا اللي تكتب لي هذا يتسمى سورتي ديرور ماهوش سورتي ستاندار. دونك السوبيريور وحدها تو سكي سورتي ستاندار. دونك نحن لي كوموندات اللي نخدموا فيهم دي فاسون جينيرال ثم دو تيب في الاوتبوت. صحيح هما سورون افيشي في التيرمينال نتاعي لكن ينجم يكون سورتي ستاندار كيما ينجم يكون سورتي ديرور. دونك اذا كان انت تحب تعمل ريديريكسيون تاع سورتي ستاندار في ان فيشي تستعمل سوبيريور. اذا كنت تحب السورتي ديرور تحطها في ان فيشي وقتها سوبيريور وحدها انسفيزونت. دونك وقتها تزيد دو بور انديكي راهو سورتي ديجا ديرور. دونك لانسي هذه ونعمل كات على الفايل نتاعي. بيان سور ماشي يقول لي كوموند نوت فاوند. داكور سي بون. بيان سور في ليكزامبل نتاعي تزيد دوبل سوبيريور دونك الفا ajouter à la fin tout simplement. Donc تعمل كات المفروض مش تلقى دو ليني تاعو ديجا. Par exemple عندي commande ll n'existe pas déjà ولا par exemple نحب جو في appel على commande ls-l fichier ماهوش موجود gg par exemple. داكور. ونحب نزيدها ديجا. داكور. دونك دو سوبيريور نفس الفايل نتاعي اللي هو par exemple tmp
d'accord, date error. Est-ce que تتوقعوا هذه donc elle va écraser le file نتاعي ou bien elle va ajouter à la fin؟ شباب qu'est-ce que vous pensez؟ يكرزوا له fichier. مش يكرز لوجيكمون، علاش؟ خاطر تو سامبلومون سي سوبيريور. كي نعمل كات مش يقول لي راهو الفايل هذاك كانوت اكسس للفايل فايل نو ساتش فايل اور ديريكتوري. داكور، دونك سي سا لي ريديريكسيون. ان شاء الله تكون جاوبتك. دونك مسيو وي مسيو. كنت حاب تفيشي الريبونس وتخبيها زادة في فيشي نتاع وقتها سي لا كوموند تي. داكور، دونك حكيت عليها انا لا كوموند تي اللي هي تي او او. داكور، باهي خلينا ناخذ ان اكزامبل صغير. ناخذ اكزامبل. داكور، باهي نشوف الليست نتاع لي فايلز اللي عندي. جو في كوبي الفيشي او تي سي باس دبل في دي. نحن على فكره نستعملوه برشا. دونك الفايل هذا باش نمشي ناخذ منه كوبي باش نسميه باس دبل في دي جي 1. اوكي، جروب لول. دونك جي كوبي الفايل نتاعي منطقيا توا الفيشي هذا موجود عندي ان كوبي اللي هو بيان سور سي اون كوبي ريال نتاع الفايل نتاعي. شنو نحب نعمل انا توا؟ نجي خذيت ليكزامبل، ديما نحب ناخذ كاكزامبل بسيط جدا نسهل به ليدي نتاعي. لوبجيكتيف يا شباب، اعطوني هنا لي ليني اللي فيها مثلا كلمه باش. داكور، وفي نفس الوقت نحب لي دو ليني ولا لي كات ليني اللي فيهم كلمه باش، اللي هي مش تجي تقولي نعمل جراب باش اللي هما سي لوجيك هذوما ديجا. دونك الريزلت تاع نحب الريزلت هذا مسجل في فيشي، وفي نفس الوقت تعطيني بار اكزومبل الشون الاول اي الشون نيميرو 6 في وسط الريزلت. خاطر نحن ذكرتوها الكوموند كات، تذكروا الكوموند كات. دونك كات موان ديليميتر 2 بوين. داكور، والشون نيميرو شون هو واحد وحكيت 6. لوجيكمون مش عطيني روت سانتا واس. داكور، اورنيش نحب ما نحبش الريزلت هذا انرجستري في فايل، نحب الريزلت هذا انرجستري في فيشي. اوكي، تجي تقول لي نو نحب نعمل هكا نولي نعمل هنا ريديريكسيون نسجلها. كي تسجلها بالفاصون هذه في الحقيقه ما تعداش. علاش؟ خاطر الريزلت نحن شنو قلنا؟ الريزلت نتاع الكوموند هذه اللي على اليسار اغوش دي لوبيراتور بايب هو بدون باش يتعدى كوم انبوت للكوموند ادروات دو بايب. داكور، خاطر كي نمشي نعمل هنا ريديريكسيون في فايل بار اكزومبل فايل بوان تكستي. داكور، في الحقيقه ما عادش يتعدى حتى شيء. علاش؟ خاطر حتى كي الناحيه هذه اوتوماتيكمون مش تعدل الفايلز نتاعي. داكور، ما عندي. دونك هنا لا نوسيون اني باش نعمل ريديريكسيون في فيشي وفي نفس الوقت نفس الريزلت نتريتيه بار لا كوموند ديجا اللي على اليمين نتاعي ما يتعداش. داكور، دونك افيك لا سوليسيون دو ريديريكسيون ني با سيفيزونت. في الحاله هذه وقتها ننصحكم تستعمل لا كوموند تي وتسمي بار اكزومبل فايل 2 بار اكزومبل بوان تي اكس تي، ووقتها زاد نعمل كات. داكور، جو بو اجوتي دونك كات موان دي 2 بوان موان اف 1 ولا بار اكزومبل 6 ولا 7 ولا اللي هو. داكور، بار اكزومبل 7. دونك كي نمشي نعمل توا كات على الفايل 2 اوكي يعطيني تو سامبلومون دونك الريزلت نتاع تو سامبلومون. يعني هنا لا كوموند تي دونك الريزلت نتاع لا كوموند اغوش من البايب. داكور، هو بيدو سور انرجستري في الفايل نتاعي وهو بيدو نفس الريزلت يتعدى. يعني هذه تي الفال مابي دونك نفس الريزلت يتريتا لوكالمون وفي نفس الوقت هو بيدو يتعدى. دونك هنا لا كوموند تي يعني مش ديجا دونك البايب نحن حكينا مرة ديجا قلنا البايب اللي على اليسار يتعدى على اليمين. داكور، مي لا كوموند تي هي ديجا الفا دوبليكي نفس الريزلت تعديه ديجا للكوموند ابري. سي بون؟ avez-vous d'autres questions؟ سي بون ان شاء الله تكون هكا. دونك جي سي ان شاء الله حاولت ان شاء الله جاوبتكم هكا على لي كيسيون تاعكم. بي je pense donc c'est bon maintenant puisqu'il n'y a pas donc un petit feedback. Entre autres شباب on va continuer bien sûr la partie نتاع الكور. وصلنا bien sûr نحن شفنا pas mal de points. Maintenant on va continuer avec la partie numéro 5. La partie numéro 5 يا شباب هذه qu'est-ce que je vais parler? Je vais parler bien sûr على les process. D'accord, bien sûr هذا حاجة très très intéressante كي نحكي les process. نحن حكينا مرة فاتت على la commande qui s'appelle PS déjà. La commande PS elle permet de lister les process لكن les process في الترمينال courant. D'accord, PS moins F تعطيني plus d'informations. شنو هما plus d'informations؟ شكون اليوزر اللي لانسا لي بروسيس، شكون البارون نتاعو، ستارت تايم، فين الترمينال، وقداش من طون سي بي يو اللي تتريتي ديجا. داكور، اذا كان نحب نفيش الليست نتاع لي بروسيس كل وقت نزيد لا لتر او. دونك بي اس موان او اف يعطيني الليست ديجا. نجمو تشوفوا ثم لي تلانسيين باليوزر روت،
ثم نسيت بالانفيرومون جرافيك اللي هو جي دي ام سي جرافيكال ديسبلاي مانجر ولا جنوم ديسبلاي مانجر ديجا. وهنا ثم بروت دونك الحصيل اللي بوكو ديجا تنجموا تشوفوا معايا اللي بوكو دو بروسيس داكور. ميم حتى لي سيرفيس افاهي لي سيرفيس ليب لي سيرفيس ديجا RT Kit ou d'autres qui sont déjà démarrés tout simplement. Mais bien sûr, ماهيش كالكوموند PS, d'accord? Donc on va commencer bien sûr. نحن في البارتي هذه جو حكيت على فكرة حكيت لا dernière fois donc على الكوموند BG FG déjà jobs حكيت عليهم déjà, حكيت على الكوموند PS, mais aujourd'hui je vais parler de la commande top. أي نحب يمكن je sais pas j'ai oublié est-ce que حكيت على الكوموند free ولا sinon نحكوا عليها déjà. D'accord? Donc كل process généralement شنو عنده un ensemble de ressources. ريسورس ميموار مع بروسيس. كل بروسيس عنده بي اي دي بروسيس ايدنتيفاير، عنده البارون تاعو، عنده شكون اليوزر اللي لانساه، ابارتيان لكال جروب، الطون دو سي بي يو. بيان سور كل بروسيس في العاده يتحل عنده تابل دو ريفيرونس دي فيشي، وهذه جينيرالمون نجموا نشوفوها افيك لا كوموند ال اس او اف ليست اوبن فايل جينيرالمون. في السوسي صغيرون اللي عندي هنا دونك بي اس موا دونك غران ا بيان موا او اف كيما نجم باغ اكزومبل لاست بلوتو دونك ليست لي بروسيس بار يوتيليزاتور افيك لوبسيون موان غران او يوزر. وضح باغ اكزومبل bon في l'exemple نتاعي بويسكو نستعمل في الانفيرومون تاعي ديجا داكور. دونك بي اس موان غران اي كيما نجم نلوج بار كوموند داكور موان غران سي سي بور انديكي كوماند. يعني مثلا شكون هم لي بروسيس اللي حالين فايرفوكس اللي حالين في اي داكور جو بو يوتيليزي موان غران سي pour lister bien sûr d'accord. عندي la commande top bien sûr donc c'est une commande qui est déjà prédéfinie qui lancée تعطيني les activités en temps réel. تعمل ريفرش كل 3 سكوند، تعطيني هنا دونك التايمينغ نتاعي، تعطيني الماكينه دونك السيرفر نتاعي اب دوبوي كون نومبر دو سيسيون محلولين، لود افريج جينيرالمون على بلوتو على تعطيني لود افريج دونك البارتي هذه على الكومبورتمون دو سي بي يو نتاعي اسكو بوتل نيكو بيان نو، تعطيني نومبر دو بروسيس اللي موجودين قداش من واحد رانينغ وكلهم ديجا سليب باغ اكزومبل، انفورماسيون على السي بي يو دونك هنا عطي يوزر انفايرمنت سيستم انفايرمنت دوتر نايس فاليو دوتر دونك بارامتر ديجا دونك على دونك على السي بي يو. quelques informations على الميموار دونك التاد دو لا ميموار سي 2 جيجا فري ما يقارب 900 ديجا ميجا يوتيليزي والبفر كاش ديجا داكور انفورماسيون. السواب اللي حكينا عليه مرة فاتت سي ليسباس ديشانج ديجا السواب نتاعي سي 2 جيجا فري ديجا ني بلو يوتيليزي هذاك علاش يوزد بيرسنت ديجا دونك زيرو. وهنا عطيني ليست دو بروسيس البي اي دي والتوب واليوزر. هذه البريوريتي سي كون ابل بريوريتي هذه نايس فاليو. النايس فاليو جينيرالمون لي فالور من موان 20 حتى ل 19 والبريوريتي من 0 ل 39 داكور. وهذوما لي فيرتشوال ميموري انفورماسيون على الريسورس وعلى لي شيرد ميموري وبورسنتاج ديوتيليزاسيون دو سي بي يو بورسنتاج دو ميموار وقداش مون طون ديكزيكسيون. وهذه يعطيني جينيرالمون لي كوموند. نجمو تكليكو على هيلب يعطيكم هنا بوكو دانفورماسيون على لي هيلب نتاعنا ديجا داكور. Donc, Q, c'est pour quitter. Généralement, on peut cliquer sur le bouton Z, il y a des informations à la couleur. Je vais Shift M. M, c'est pour indiquer memory. D'accord. Donc, il y a des tri par mémoire, par exemple. Je vais vous montrer un process système memory. Donc, c'est simple ça. Il y a une commande. Donc, top. Entre autres, il y a une commande qui s'appelle free. Free, il y a des informations à tête d'utilisation de la mémoire et utilisation du swap. D'accord. على فكرة la commande free تعطيني bien sûr donc en octet. هذاك علاش ماذا بيا نستعمل l'option -h. تعطيني format human readable. C'est environ 1.9 giga, utilisé 523 mégas et espace libre. On a déjà d'accord les informations qui sont déjà claires avec la commande déjà donc la commande free bien sûr. Ben يكون عندي process نحب نعمل kill du process. Généralement c'est la commande kill. Kill على فكرة فيها des centaines plutôt des soixantaines de signaux. On peut utiliser kill -l. D'accord. عندي 64 déjà signaux. D'accord. signaux واش معناها؟ نجي يا شباب par exemple شوفوا معايا دونك سلايد هذا. عندي بروسيس راني كيما حكينا مرة في فايرفوكس باغ اكزومبل كان تذكروا كليكينا على كنترول زد. في الحقيقة كنترول زد وقت كي لانسيناها وقت كي رديناهم باك جراوند عملنا فريز نتاعو داكور. اوترومون قلنا له ستوب اللي هي سي ليكيفالون دو لا سينيو 20. اوكي. كان تذكروا وقتها كي لانسيتو قلت له اف بي جي تلانسا اون باك جراوند دونك عباره كاين قلت له السينيال 18 ارجع اخدم عادي جدا. كنت تذكروا السينيال نتاع كنترول سي نحب نفورسيه في الكيت عباره بعث له سينيال رقمها 2 داكور. كونت دونك سينيال رقم 9 عباره قلت له كيل ستوب ايميدياتمون انكونديسيونمون يعني ما طاحش هنا دونك افيك قلت له عباره كانوا برا امشي اعمل شات داون برا امشي ليبيري لي ريسورس نتاعك ستيب باي ستيب وكيل يروحك ستيب باي ستيب. نو عباره قلت له كيل فورسي. وهذه جينيرالمون اختيره شويه
كي يكون السيرفيس نتاعكم حل بوكو دو فيشي اون رايت جينيرالمون ينجم يسبب برشا مشاكل في الفيشي، ينجم يعمل كوريكسيون فيشي. سينو فما سينيال 15 اللي هو عباره نايسلي تيرمينيت نايسلي، عباره دونك امشي يسكر لابليكاسيون، اعمل شات داون دو لابليكاسيون ولا فيرميتور نتاعها نايسلي دون فاسون ديجا داكور بروبر داكور. دونك وثم السينيال نيميرو 1 اللي هو عباره مشيت للسيرفيس عباره قلت له برا امشي عاود امشي اقرا الفيشي دو كونفيغ، وهذه زعما نجموا نستعملوها مع لي سيرفيس كيما لي سيرفيس ويب نجينكس ولا اباش ولا غيرهم ديجا اون بو فورسي سا داكور يولي هو عاود يعمل روت تشيك نتاع الفيشي دو كونفيغوراسيون. على فكره التابلو هذا الليست لي بلو يوتيليزي مي سينون ثم 64 ديجا سينيور تنجموا تشوفوهم ديجا. دونك سواء اسم السينيال مثلا هذه اسمها سيغ هوب، والا تنجم تعطي لها بالشيفر نتاعها واحد، ولا تنجم تعطي لها بالهوب. اوكي مثلا الشيفر باغ اكزومبل 9 نجم نكتب سيغ كيل كيما نجم نكتب كيل كيما نجم نعطي لها بالشيفر نتاعها 9 بون حسيلو كيما تحبوا داكور. دونك 3 ميثود بوسيبل بور فير ابيل على هذه نجم نستعمل الكوموند سي كيل ديريكتومون. اوكي عندي هنا ان اكزامبل مع بعضنا نشوفوه. عندي باغ اكزومبل نحب جو فو دونك اريتي لي سيرفيس ولا لي بروسيس اللي الاي دي نتاعهم 1000 و1000 واحد ولا 10000 واحد ولا 1000 واحد بو نامبورت الاي دي نتاعو. كيل sans option c'est-à-dire process terme 15 كيما نجم نكتب له كيل موان 15 كيما نجم نكتب له كيل موان سيغ terme pour indiquer سيغ signal ou bien kill moins terme directement. اوكي في عندي هنا اكزامبل جينيرالمون الفايل هذا اللي هو varran http.pid يتحط فيه البروسيس اي دي نتاع السيرفيس ويب. دونك كيل موان هوب عباره قلت له برا عاود ريليكتور دو فو فيشي دو كونفيغوراسيون. كيما نجم نكتب كيل موان 9 لي بروسيس والا ديجا كيل موان غران كيل، ونحن قلنا ديجا 9 هي سي لوبسيون سوا 9 سوا سي كيل سوا كيل ديجا. اوكي دونك سي à vous de choisir. Donc il y a 3 méthodes d'accord pour envoyer un signal déjà au process. حكينا نحن على الاكزامبل هذا كما شفناه ديجا الاكزامبل هذا في بالي ديجا في الاكزيكسيون تاع ليني دو كوموند اكل الفايرفوكس انا نشوف في الباك جراوند ديجا. اوكي هنا سوسي ديجا حكينا عليه. on peut faire donc les stop control z نجم نسيوهم باك جراوند en utilisant la commande bg. اذا كان عندكم بروسيس ديجا donc on peut utiliser les commandes kill. لكن تجي تقول لي نو تو راني نحب ماذا بيا جو في ابيل على لي بروسيس بار نو اي نو بار اي دي، خاطر الكوموند كيل تستعمل لي زي دي بروسيس كما شفنا الاكزامبل هذا رقمه 1000 رقمه 2000 10000 بي نابورت داكور. لكن اذا كان حاب نعيط له بالاسم نتاعو يعني جو بو مانيبيولي سا دي سيرفيس بار لي نو دي سيرفيس سي لا كوموند كيل اول. دونك كيل اول في الاكزامبل نتاعي موهب قلنا سي elle va relire d'accord les fichiers de config pour le service qui s'appelle HTTPD. Généralement HTTPD c'est le service web d'accord ou bien le serveur web généralement d'accord. Ben maintenant je veux passer la partie après. في البارتي 6 باش نحكي على tout ce qui est recherche d'accord. اللي هي c'est la commande grep. حكيت لك بلي خدت الاكزامبل ديجا نتاع grep par exemple root تحت الفايل اللي هو اسمه ديجا باس دبليو دي في بالي خدينا منه ولا كوبي ديجا. نجمو تلاحظوا معايا هنا ديجا دونك روت لوج لي كلمه روت في وسط الفايل. كي نجي تو نقول له اعطيني لي كلمه روت كي اول سطر جينيرالمون نعطي شابو تنجمو تشوفوا معايا ديجا عطاني كان لينيا برك في ديجا كي كومونس باغ روت. نجي تو نقول لكم يا شباب والله ماذا بيا تلوجوا لي على كلمه روت او بيان داكور باغ اكزومبل كلمه سانتويس. جينيرالمون نستعمل بايب ونكتب سانتويس بالفاسون هذه. اما كي باش تكتبها بالفاسون هذه يا شباب باش يصير هنا ماشي يصير انه عباره بايب عباره كوموند يسار كوموند يمين. هذاك علاش كي نعمل لانسي هذه باش يقول لي راه عندك بروبليم دونك اكوتي ديجا دو لي بارونتيز. دون سو كا شنو لازم نعمل دونك وقتها نعمل سامبل كوت من هنا ونزيد له اوبسيون نقول له موان غران او. جينيرالمون باش تشوفوا معايا باش يطلع لي لي ليني اللي فيهم كلمه روت اي اللي فيهم كلمه سانتويس d'accord. Donc هذه c'est pour indiquer extend ou ce qu'on appelle la commande egrep. La commande egrep extended egrep c'est-à-dire donc recherche étendue c'est la commande egrep ou bien هي بيدها déjà c'est la commande egrep moins grand e. Donc c'est recherche bien sûr donc plus fine déjà في la recherche نتاعنا déjà وهذوما les options. Donc la commande egrep تعمل لي la recherche donc تعطيني bien sûr هنا nombre de lignes déjà هاش اذا كان تحب تشوف الهيلب موا اي حكيت عليها اللي هو كيز انسنسيتيف كيز موا ان باش تعطيني دونك هنا اجوت اشاك ليني ديجا داكور نيميرو دو ليني في لومباسمون تاعو اكزاكتومون
موان في اللي هو العكس دو ريشيرش. داكور، يعني هنا نجي نقول لك اعطيني لي فايلز اللي موان في، يعني لانفيرس دو ريشيرش، يعطيني ليست دي فيشي اللي ne contient pas le mot-clé root et ne contient pas déjà le mot-clé CentOS. وهذه donc déjà grand E اللي حكيت عليها l'option affichage. بس maintenant je veux parler donc rapidement ولا آخر سلايد عندي ديال في البارتي هذه اللي هو l'éditeur de texte VI. شباب l'éditeur de texte VI c'est un éditeur de texte. Il existe presque bien sûr في les distributions Linux الكلهم même حتى يونكس. يعني عندكم يونكس كي نقول يونكس عندكم سواء IX ولا سولاريس ولا HPUX. كي نحكي لينكس سواء الفامي ريد هات عندي ريد هات فيدورا سانتويس داكور اوراكل لينكس ولا حتى لا ديستريبيسيون دونك ديبيان يوبنتو كايوبنتو داكور. كلهم ليديتور دو تكست في اي اي بيرمانون موجود في لي ديستريبيسيون كلهم وموجود سواء تنستالي بالجرافيك ولا من غير جرافيك موجود. دونك هذاك علاش نحن هنا اون ريكوموند حقيقه يعني ديتيليزي دونك ليديتور دو في اي. علاش؟ خاطر موجود في لي ديستريبيسيون كلهم داكور. دونك ماذا بيا نستانس به هو الفايل اللي حكيت عليه قبيله اللي هو الفيشي ديجا الفي. دونك باش نمشي نعمل في اي جي ال باغ اكزومبل 2. دونك اسم الكوموند اسباس اسم الفايل اوتوماتيكمون يتحل. هذا يتسمى سي لو مود دو كونترول. كي نحب نسيري دي ليني داكور. دونك اول حاجه كي نحب نعرف الليست دي ليني نجي نعمل 2 بوين سيت نمبر. نكتب سيت نمبر ديجا يعطيني تو سامبلومون لي ليني اللي مكتوبين بالاصفر ديجا داكور. دونك 7 هاي مكتوبه بالنوتة. دونك نقطتين 7 مش 7 بيان سور اس او تي نمبر ديجا اون انجلي بيان سور. نحب باغ اكزومبل هنا نفسخ كلمه روت هذه داكور. نعمل اكس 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 بور لا سيبراسيون داكور. نحب باغ اكزومبل نعمل كوبي كولي للليني هذا نعمل دوبل غريك. باش تشوفوا معايا هما ديجا دونك في السلايد نتاعي ديجا حضرتها. دونك دوبل غريك نحب نسجلهم اون با ولا نحب نزيد ليني فارغ داكور. نجم نعمل دونك مود انسيرت. نجم نشوفوا مود انسيرت je peux taper par exemple KS LS bonjour et ainsi de suite d'accord. donc نجم نكتب donc nous sommes déjà donc GL2 d'accord groupe LOL et ainsi de suite d'accord et ainsi de suite. par exemple je suis donc وضاح et ainsi de suite peu n'importe. donc نجم نعمل donc باش توا نعمل كوبي كولي نمشي نعمل إيشاب. دونك هنا سي لو مود انسيرت نعمل إيشاب. نجم تشوفوا ما عادش مكتوبه كلمه انسيرت. نحب نعمل كوبي للستار الاخراني نمشي نعمل دوبل غريغ. ونحبوا تعملوا كولي نحب نعملوا كولي باغ اكزومبل في الاخر نمشي نعمل بيست داكور. نحب توا نعمل كوبي لكلمه سوم نجي نعمل سيلكت في نكليكي على اللتر في ونمشي نحرك الفلاشه نتاعي ونعمل غريغ داكور. ابري نمشي نعمل بيست دونك جي كوبي كلمه سوم داكور. نحب نعمل sélection de 4-5 lignes نعمل grand V ونبدا نهبط داكور بالفلاش. je peux utiliser donc d'accord les curseurs نتاعي donc pour les select كيما تحبوا انتم ديجا دوبل غريك ديجا انا نكتب لكم ديجا 6 ليني يمكن دونك جي كوبيي 6 ليني نعمل بي سي بيس ديجا داكور. دونك نعاود نرجع ليكزامبل نتاعي هنا نجي نحب نعمل مود انسيرت نمشي نعمل ايشاب اي يكتب لي انسيرت. في الانسيرت بيان سور نجم نكتب كيما تحب. الانسيرت بيان سور vous pouvez taper les commandes تحبوا عليهم déjà donc hello et ainsi de suite. donc vous pouvez ajouter comme تحبوا انتم déjà d'accord. نكتب insert déjà donc insert plutôt donc 2021 d'accord. donc avril aujourd'hui c'est 21 je pense. c'est 21 aujourd'hui hein. c'est 22 plutôt donc c'est 22 d'accord. donc je peux manipuler نحب توا نسجل ونخرج نعمل إيشاب. نجم تشوفوا معايا déjà le mot clé insert تحت نقطتين WQ. W c'est pour write et Q pour quitter. كي نعاود نعمل VI مرة أخرى نجم نشوف les modifications que j'ai déjà ajoutées bien sûr. نحب توا نفسخ لي ليني هذوما الليني هذا نفسه نعمل دي نبدا نفسخ في لي ليني par exemple إذا كنت تحب تعمل séparation des lignes déjà d'accord. donc c'est flexible donc المانيب. donc ديما حطوا في بالكم عندكم ديجا بروش عندكم المود دو كنترول اللي هو المود هذا. sinon c'est le mode insert. mode insert يعني vous pouvez ajouter les lignes كيما تكتب اللي تحب عليه ديجا facilement c'est simple d'accord. le mode de contrôle تنجم تعمل فيه كوبي كولي تنجم تعمل فيه sélection d'accord. donc il est très flexible quand même. الموديف اللي عملتها توا اللي هي جوي نحب نانولاها c'est avec la comme ou bien le bouton U c'est pour indiquer undo U هاهي donc c'est undo d'accord pour annuler.
sinon c'est CTRL R باش نعمل roll back ou le rideau déjà. D'accord, c'est flexible ça en utilisant les commandes. Donc l'éditeur de texte VI, bon, c'est pour vous, hein, d'accord, vous pouvez utiliser, il y a d'autres quand même, hein, mais je vous recommande d'utiliser le VI, d'accord, parce que c'est permanent et موجود في les distributions كلهم sans complication, ما عنديش حتى مشكلة فيه، نستانس به نستعمله في أي distribution, d'accord, soit n'accéder graphiquement ou n'accéder déjà en SSH remotely avec terminal. Donc je peux utiliser حاولوا ديما ما نركزوش برشا على الجرافيك خاطر الجرافيك le jour J t'accèdes donc le serveur remotely distant وقتها راهو d'accord تنجم تلقى des soucis des problèmes avec les environnements graphiques. D'accord, donc très bien, c'est bon, on a terminé donc le chapitre نتاعنا. Maintenant on va passer bien sûr au chapitre après اللي هو نحب نحكي في الشابيتر هذا يا شباب، نحاولوا نكملوه اليوم. donc déjà الشابيتر نتاعنا هذا اللي هو c'est comment créer des partitions, comment formater les partitions, comment ajouter les partitions et comment configurer les partitions pour le automount, d'accord. donc c'est-à-dire اذا كان نعمل روبوت نتاع الماكينه نتاعي ماذا بيا يصير لو مونتاج اوتوماتيكمون. ونحب نحكي bien sûr على les permissions. bien sûr نشوفوا les permissions les commandes chmod باش نحكوا على read write execute. d'accord. باهي شباب كي نحب جينيرالمون كي نحكي على les partitions شنو نحكي؟ كي نحب توا سؤال بسيط جدا نسألك، quels sont les disques اللي موجودين في الماكينه نتاعكم avec les tailles نتاعها؟ c'est simple. الكيستيون نتاعي بسيط جدا. quels sont les disques qui sont déjà définis في الماكينه نتاعك في السيرفر؟ donc c'est la commande lsblk lsblk blk pour indiquer bloc liste bloc. شنو اللي عندي انا في الاكزامبل نتاعي؟ تنجموا تلاحظوا معايا. donc عندي ان SDA c'est pour indiquer disque storage. c'est disque رقم الاول. taille نتاعو c'est 20 giga de type disque. عندي فيه deux partitions. la première partition c'est SDA 1 au deuxième partition c'est SDA 2. تنجموا تشوفوا معايا هنا le mot clé partition. SDA 1 SDA 2 c'est une partition ou SDA 2 est géré par les LVM. l'objectif نتاعي c'est simple. شباب on va ajouter un autre disque de taille par exemple 10 giga. الميسيون الاولى نتاعي 10 جيجا باش نقسموا لدو بارتيسيون. بارتيسيون فيها تاي 2 جيجا والبارتيسيون الاخرى لو ريست دو تاي. البارتيسيون دو 2 جيجا نفورماتيها اي نزيدها بور لو سواب. اي لا دوزيام بارتيسيون اللي تاي نتاعها 8 جيجا باش نفورماتيها اكس اف اس ونصنع دوسي اسمه داتا سلاش داتا ونحب يصير اوتو مونتاج نتاع سلاش داتا ديك نعمل الروبوت نتاع الماكينه نتاعي. اوكي c'est simple l'exercice شباب. bien sûr est-ce qu'on a des disques نتاعو taille نتاعو 10 جيجا؟ non. donc pour ajouter un espace donc لازمني نستعمل VirtualBox. bien sûr هنا عندي الليست نتاع الماكينه نتاعي VirtualBox هنا donc اللي اب نمشي نعمل setting نمشي للستوكاج. هنا كي نحب نزيد ما يعطينيش لا ما. علاش؟ c'est simple خاطر الماكينه نتاعي اللي تي اب. n'oublie pas que la machine VirtualBox plutôt l'application VirtualBox c'est une application de paravirtualisation. ماهوش un hyperviseur, donc c'est juste une application de paravirtualisation. هذاك علاش avec les applications de paravirtualisation généralement راني ما نجمش نزيد ستوكاج ولا نزيد في السي بي يو en temps réel ولا الميموار. donc لازم نعمل روبوت. d'accord. donc باش نمشي نسويتشي للروت SU-. d'accord. donc CentOS. maintenant je veux faire shutdown de la machine. shutdown now. donc on va arrêter. d'accord. la machine نتاعي immédiatement est déjà donc sera arrêtée. نمشي bien sûr l'application VirtualBox باش نمشي نزيد ديسك ستوكاج ستورج. نمشي puisque c'est disque SATA donc je vais ajouter باش نمشي نعمل créer plutôt ونعطيه ديسك دو تاي bien sûr هنا حكينا عليهم هذوما ديجا اول نهار ديسك allocation déjà dynamique. maintenant je veux donner ça donc au 10 giga كما تفهمنا déjà c'est 10 giga déjà c'est bon. donc choose. maintenant تنجموا تلاحظوا معايا الديسك الاول اللي هو البور SATA 0 سي تايم تاعو 20 جيجا القديم. espace alloué maintenant c'est 542 mégas plutôt 420 mégas. d'accord. et عندي ديسك 2 اللي هو التايم تاعو 10 جيجا ماهوش مستعمل donc التايم تاعو 2 mégas côté donc l'application de l'ex نتاعي. donc البوزيشن دو بور سي SATA data port 1. c'est simple. توا نمشي نعمل ستارت اب. نجموا تلاحظوا معايا ديجا لي ديتيكتي. donc port 0 هنا عندي 20 جيجا والبور الثاني سي 10 جيجا. donc logiquement الماكينه نتاعي sera démarrer et on va bien sûr changer plutôt on va c'est simple شباب نعاود. l'objectif نتاعي on a ajouté un disque 10 جيجا باش نقسم deux partitions SDA 1 de taille 2 جيجا SDA 2 de taille reste logiquement 8 جيجا. ok.
الديسك بلوتو البارتيسيون الاولى باش نحطها بور لو سواب نزيدها السواب والبارتيسيون الثانيه باش نفورماتيها اكس اف اس داكور ونحبها اكس اف اس ونحبها صوره مونتي ان شاء الله سلاش داتا داكور ابري بيان سور يا شباب ماذا بيا بيان سور دونك نشوفوا كيفاش نعمل الكونفيغوراسيون باش تولي الموديف نتاعي هذه بيرمانونت ميم حتى كي نعمل روبوت نتاع الماكينه نتاعي الصوره تو سامبلومون مونتي اوتوماتيكمون داكور bien sûr نحن ديما ماذا بيا نحبذ ليني دو كوموند دونك جو في ريكونيكتي une autre fois bon je pense mot de passe غلطه d'accord yep donc la commande c'est lsblk donc نجموا تلاحظوا معايا هنا il y a un disque جديد qui s'appelle sdb التايم نتاعو سي 10 جيجا دو تيب ديسك شباب بور توا نحب نعمل كرياسيون دو دو بارتيسيون اوكي سي لا كوموند جينيرالمون الاكثر استعمالا سي لا كوموند اف ديسك اف ديسك اسم الديسك نتاعي داكور ونبدا لي بارتيسيونمون اي شباب بون دو بريفيرونس جينيرالمون لي مانيب هذوما نتاع لي ديسكوات جينيرالمون نخدمهم بالروت داكور دونك هذاك علاش نمشي نسويتشي بالروت دونك لازمني بيان سور بريفيليج سوبر يوزر دونك سي اف ديسك سلاش ديف سلاش اس دي بي داكور النجم هنا ثم ام بور هيلب نجموا تشوفوا معايا ام يعطيكم لي زوبسيوناليتي parmi les options ثم بي بور انديكي براند نجموا تلاحظوا معايا الديسك نتاعو سي 10 جيجا لكن ما عندي حتى بارتيسيون التيب نتاعو او بيان ديسك لابيل سي دوس كنتذكروا نحن اول نهار حكينا ميم حتى النهار الثاني on a dit que انه il y a deux types نتاع ce qu'on appelle les tables de partitionnement ثم table de partition دي امبير اللي هو ماكسيموم الديسك يقبل 4 بارتيسيون او تكون التابل دو بارتيسيونمون جي بي تي pour indiquer donc group user identifier table partition اللي هو جينيرالمون يقبل 128 باهي كي باش نعمل توا نيو pour créer new partition avec le type DOS شنو قال لي راهو هنا عندك vous pouvez créer des partitions primaires لكن ماكسيموم عندك 4 فري اوكي دونك نجم نصنع 4 بارتيسيون بريمير برك بريميرا مش اكستندد خاطر سينو ايتوندي نجم نستعمل دونك نجم نصنع مثلا 3 بارتيسيون بريمير وواحده ايتوندي في الايتوندي نصنع دي لوجيكال بارتيشن سينو نجم نعمل كنترول باغ اكزومبل سي جانول الموديف نتاعي ونجي نعمل تي بلوتو دونك جي بور انديكي شنو بور انديكي راني جو فو باش نعمل ام باش توضح الامور اكثر ولا لتر جي هاي راني مش نبدل داكو دونك التابل دو بارتيسيونمون ما عادش دوس لكن راني مش نبدلها جي بي تي اش معناها يعني توا كي نعمل نيو شنو قال لي راك تنجم توصل حتى ل 128 بارتيسيون راهي نفس المانيب اللي عملتها دونك نيو لانسيتها قبيله ساشون كو عندي بار ديفو دوس دونك il m'a dit 4 partitions primaires ok après j'ai changé donc oui j'ai changé en donc type de la table de partitionnement en GPT ok donc avec la lettre G d'accord donc dans ce cas شنو كي عملت new partition mais اللي راه عندك la possibilité de 128 partitions كي نكليك انتري مش اختار رقم واحد ديفولت 1 جو تاب 1 قال لي راني باش نبدا من السيكتور 2048 وهو التايم تاعك دونك التايم تاع 10 جيجا نتاعي يبدا جينيرالمون من السيكتور 2048 جوسكا دونك الشيفر هذاك طويل ديجا داكور جو تاب اوكي لكن البارتيسيون الاولى شباب شنو الاتفاقيه نتاعنا تقول انه 2 جيجا دونك شنو التايم تاعو دونك بلاس جي ريسبكتي دونك بلاس السايز وتعطيه بالضبط شنو 2 وعندي هنا يا شباب اللتر جي اوكي سي جي سي بور انديكي 2 جيجا دونك كرييت نيو بارتيشن رقمها 1 تيب لينكس فايل سيستم اند التايم تاعها سي 2 جيجا سي بون كي نمشي نعمل بي بور انديكي براند مش يكتب لي راه عندك بارتيشن التايم تاعها اسمها اس دي بي 1 التايم تاعها سي 2 جيجا تيب سيستم دو فيشي مشي وين نفترض لي انا السايز نتاعها حطيته غلط من الاول كيفاش نجم نبدلو يب تعمل ديليت تعاود ديليت هاي تفسخ ديجا داكور نعمل بي ديجا ما يعطينيش نمشي نعمل نيو يعطيني ونعاود الاولى داكور سي بون تري بيان سي دو جي بي يعطيني براند يعني هنا ولات سي جو دو لتر جو دو مون شاز كوم سا داكور سي سامبل سي با كومبليكي دي تو d'accord donc on a créé une partition mais bien sûr je n'ai pas encore validé hein juste مازلت déjà je n'ai pas encore validé donc c'est une partition ben généralement في لينكس elle recommande هذه هنا donc de modifier التيب هذا خاطر لي l'objectif نتاعي هذه
pour indiquer Linux file system يعني مش نفورماتيها بعد اوكي لكن في العاده هم هنا يختاروا دونك تيب توجل تي باش نبدل التيب بويسكو عندي ان سول بارتيسيون قال لي راهي لا بريمير بارتيسيون سي سيليكسيوني بار ديفو شنو هما لي تيب الكلهم نجي نعمل كنترول ال باش يعطيني ان جراند ليست شنو هما هذوما شباب نحب نيا البارتي نتاعي ولا البارتيسيون شبيه هذيا باش نعملها سواب دونك نجم نشوف شنو هما لي تيب هنا دو سواب bon ce n'est pas une obligation hein. D'accord mais donc on peut trouver déjà il y a beaucoup de types déjà تنجموا تلاحظوا معايا موجوده déjà في بالي كلمه سواب ويني oui swap c'est Linux swap c'est type 19 d'accord donc نجم نكتب هنا 19 نعمل entrée déjà يكتب لي change type of partition من système de fichier vers Linux swap نعاود نعمل p déjà تبدلت هنا Linux swap d'accord c'est pas compliqué du tout هذه donc la première partition امورنا مريقله d'accord donc تحبوا نصنعوا une autre partition directement ou bien on valide ونخدموا الاولى وبعد نرجعوا للثانيه شباب qu'est-ce que vous pensez شنو هي الريكومنداسيون تاعك تحب نخدموا الاولى نكملوها ونزيدوها ونفورماتوها ونريغلوها وبعد نرجعوا للثانيه او بيان ديريكتومون فاليد بون خليني شنو رايكم شباب نخدموا ستيب باي ستيب كل واحده وحدها نكملوها وبعد نتعدوا للثانيه أي باش نعاود نفهم مرة داكور باش نعاودوا تري بيان اوكي دونك تو بور فاليدي يا شباب نسيت لوبسيون نجم نعمل امبور هيلب داكور دونك نحب نفاليدي سي رايت and exit donc W j'exécute توا لوجيكمون كي نعمل LSBLK وين لا كوموند LSBLK voilà donc LSBLK qui lance شنو عندي une partition SDB1 de taille 2 giga c'est une partition c'est clair ça c'est partition d'accord ben البارتيشن نتاعي هذه bien sûr ما عندها حتى système de fichier donc déjà brut plutôt donc partition sans système l'objectif نتاعي c'est simple l'exercice demandé انه la partition SDB واحد ماذا بيا donc cette partition doit être donc environnement pour le swap swap تايم تاعو قداش يا شباب كي نعمل donc moi hash التايم تاع السواب نتاعي donc je vais juste augmenter un peu شويه هكا d'accord donc التايم دو swap c'est 2 جيجا شنو هما لي ديسك دو swap اللي موجودين عندي lorsque j'exécute la commande swap on يا شباب اوكي باش يقول لي راهو swap التايم تاعو 2 جيجا وشنو هو /dev/mda1 plutôt DM. DM, c'est pour indiquer device mapper في Linux. D'accord, c'est device mapper généralement. Donc, l'objectif نتاعي يا شباب توا نمشي نفورماتي البارتيشن pour le swap ونحب نكتيفيها. Donc, dès que ريتو هذه يا شباب شفتوها معايا بلوتو هيا. Donc, المكتوب هنا سي swap. D'accord, اللي هي سي الفوليوم هذا. الفوليوم هذا هو سي لو ديفايس مابر نمبر 1. D'accord. يعني توا l'objectif c'est simple. كما حكيت نعاود مرة أخرى SDB واحد نحب نفورماتيها pour le swap ونحب نكتيفيها. يعني دي كون لانسي لا كوموند LSBLK نحبوا هنا يكتب لي كلمه سواب وفي نفس الوقت كي نعمل سواب اون يكتب لي هنا une autre ligne /dev/sdb1 d'accord c'est une partition de taille 2 giga كيف donc لازمني bien sûr شباب كما تعرفوا les commandes c'est le formatage on formate bien sûr les partitions c'est la commande mk d'accord swap. La commande mkfs pour formater les systèmes de fichiers standards, mais la commande mkswap pour make swap. Donc mkswap /dev/sdb1. Hop là, donc on a créé. على فكرة هنا عطاه un label, plutôt ما عطوش label ما عطوش un nom, لكن automatiquement كي تعملوا formatage هذه تتسمى universal unique identifier. C'est universal unique identifier. C'est très intéressant ça. Est-ce que صارت l'activation تاعو كي نعاود نعمل swap on يا شباب bien sûr elle n'est pas encore active mais juste j'ai formaté mais il n'est pas encore monté pour le monter نعمل swap on /dev/sdb1 j'exécute توا لو نمشي نعمل swap on يكتب لي ديجا ولو نمشي نعمل LSBLK ديجا مش يكتب لي تنجموا تشوفوا معايا donc swap d'accord c'est bon امورنا مريقله الحمد لله d'accord. هذه بريوريتي سي بور انديكي انه كي تصير ساتوراسيون دو ريسورس يستعمل بارتيشن هذه الاولى وبعد بارتيشن هذه دونك اللي عندها اقل بريوريتي بلوتو الاكثر بريوريتي جينيرالمون يستعملها الاولى داكور دونك كي تعبر بارتيشن هذه بلوتو ديفايس مابر 1 يتعدى كوم ستيب 2 للاس دي بي 1 ديجا كوم داكور نيكست ديجا فوليوم بور ديجا tout simplement l'utilisation de l'environnement de swap. C'est bon, l'exercice n'est pas compliqué du tout déjà. Donc, on a un récap. On a les commandes. Bon, on a les commandes. Là, je m'en fais déjà.
لكن هما ينصنعوا اليوم. Donc on a fait fdisk, lsblk, swap on, c'est tout, hein. mk swap et swap on a fait ça déjà. Ok. على فكرة السوسي هذا متاعي ديجا n'est pas permanent. لو نمشي نعمل ريبوت متاع الماكينة متاعي داكور le swap n'est plus activé prochainement. علاش؟ خاطر ماهوش configuré pour le auto montage. داكور. باهي توا نتعدى دونك نتعدى للفوليوم بلوتو دونك البارتيسيون ديجا الأولى. سي بون tout le monde. نتعدى البارتيسيون بلوتو الثانية بلوتو. دونك سي لا كوموند fdisk je veux créer la partition d'accord 2. donc fdisk كيف نجم نعمل p pour indiquer print. شنو اللي عندي ديجا؟ عندي تاي كالعادة 10 جيجا وعندي ديجا partition Linux swap de taille 2 giga bien sûr. On va créer new partition donc new. déjà par défaut détecte انه عندي الاولى دونك عطاني الديفولت 2 باش نعمل اونتري. قال لي تحب تبدا من هنا بيان سور. يعني مش نبدا من وين تمت لا بروميير. دونك البارتيسيون الاولى وين تمت في الفولي هذا باش نبدا بعدها نحن ديريكتومون. دونك باش نعمل اونتري شباب جوسكا لا فان سي دير اونتري ديريكتومون. دونك il m'a dit راني اخترت التيب سيستم فايل سيستم والتايم تاعها سي 8 جيجا bien sûr c'est le reste. d'accord. le reste donc après 2 giga sur un disque ou c'est un volume de taille 10 giga. donc j'ai 8 giga espace libre. ok. donc نجم نعمل P pour afficher. puisque le partition SDB2 donc doit être donc mis en place pour tout ce qui est d'accord مش نفورماتيها pour un système de fichiers. donc مش نخلي التيب نتاعها déjà c'est Linux file system. pour valider c'est simple نمشي نعمل write. نمشي نعمل test lsblk. donc عندي déjà la partition numéro 2 c'est le time تاعها déjà 8 giga. pour créer un système de fichiers d'accord donc اول حاجه تنجموا تلاحظوا معايا الكوماند كي لانسيتها déjà lsblk قال لي راهو sda1 اللي مونتيتو تحت البوت وراهي cs root مونتيت تحت سلاش باش نشوف لي سيستم دو فيشي نتاعهم. داكور. جينيرالمون نجم نستعمل لا كوموند دي اف. لا كوموند دي اف تعطيني لي بوين دو مونتاج. لو نزيدها موهاش بور انديكي هيومن ريدابل. لو نزيدها لوبسيون جران تي يعطيني ميم سيستم دو فيشي تيب اكس اف اس ولا ان تي اف اس ولا فات 32 ولا في فات ولا داكور ولا زد اف اس ولا او اكس تي 3 ولا او اكس تي 4 بو نابورت سيستم دو فيشي جينيرالمون سورا فيشي. ولا اذا كانوا تمبورير شارجي في الميموار جينيرالمون مش تلقي تامب اف اس ولا ديف تامب اف اس. هذوك لي سيستم حقيقه جوست يعطيك دي انفورماسيون في الميموار لكن فيزيكمون ما عندوش اون بلاس ما عندوش ديجا ستوكاج فيزيكمون سلاش ديجا ران ولا غيرهم. دونك il décrit des informations en temps réel maintenant déjà des informations en temps réel bien sûr. donc l'objectif نتاعي c'est simple. donc j'ai besoin de formater ولا نحب نمونتي ديجا البارتيسيون سلاش dev سلاش sdba2 sous سلاش data. اوكي. دونك اول حاجه نصنع سلاش داتا mkdir سلاش داتا mkdir slash donc data dossier sera créé bien sûr. maintenant formatage de la partition c'est la commande mkfs make file system. make file system. شباب لو نمشي توا نعمل double tabulation d'accord مش عارفين quels sont les systèmes de fichiers supportés par défaut توا. خاطر كان لاحظتوا الانتي اف اس مش موجود لكن تنجم فما باكيج تنستاليه يولي نجم باللينكس تقرا دي سيستم دو فيشي ويندوز انتي اف اس ولا دوتر. دونك في الاكزامبل نتاعي باش نختار اكس اف اس بلوتو دونك بوان اكس اف اس سلاش ديف سلاش اس دي بي 2 ونعمل انتري. ديجا هنا دونك صارت الفورماتاج نتاعو. وكنت تذكروا نحن حكينا مرة فاتت على لي نمبر دي نود وغيرهم ديجا تنجم تشوف هنا يعطيني دي انفورماسيون عليهم ديجا تيل كو تاي دو بلوك سايز داكور دونك كيلك انفورماسيون داكور. به توا لوبجيكتيف سي سامبل اون فورماتي. شباب شنو هي نيكست ستيب؟ نيكست ستيب باش نعملوا لو مونتاج نتاعو داكور. كي نعمل توا دي اف موهاش بيان سور عندي كان سلاش ديجا والبوت مونتي كان لانسي ال اس بي الك بيان سور لا كوموند ام كا اف اس تعمل فورماتاج لكن ما تعملش مونتاج. كي نحب تو نمونتي سي لا كوموند ماونت. دونك ماونت شكون البريفيريك نحب نمونتي سلاش ديف سلاش اس دي بي 2 وين تحب تمونتي دونك لا كوموند ماونت النود بريفيريك لو بوين دو مونتاج. جو فو المونتي تو تحت سلاش داتا يا شباب. فوالا كي نمشي تو لانسي ال اس بي ال كا دونك تزيد لي هنا داتا اوكي
وفي نفس الوقت كي لانسي لا كوموند دونك دي اف موهاش يعطيني بيان سور دونك عندي فوليوم جديد التايم تاعو دونك 8 جيجا ومستعمل فيه 90 ميجا دوكا جينيرالمون يستعملهم السيرفور بور تو سكي جورناليزاسيون اون كا دو ديجا دو بروبليم على الديسك نتاعي مي اونتر اوتر ديجا مريقلين توا داكور دونك عندي ديجا كيما حكيت الداتا ديجا مونتي لكن يا شباب توا باش نعمل تيست صغير باش نعمل روبوت نتاع الماكينه نتاعي روبوت جينيرالمون مش نعمل redémarrage نتاع الماشين داكور دونك لو روبوت مش نعمل redémarrage نتاع الماشينه اونتر اوتر دونك نجمو نشوفو ديجا الماكينه سورا ريديماري اسكو السواب سورا اكتيفي بيان نو اسكو سلاش ديف اس دي بي 2 سورا مونتي اوتوماتيكمون سو سلاش داتا او بيان نو لا لوجيك il dit non نعملو تشيك صغيره sinon nous avons besoin bien sûr d'ajouter ces points d'entrée هذوما المونتاج نتاعي pour être un montage permanent. Ok, donc الماكينه لوجيكمون حاضره توا اللي ديماري جو كون دونك نحل سيسيون بال SSH داكور مينون جو فو تابي LSBLK تيست صغير داكور نجمو تشوفوا معايا الشباب هنا SDB2 ماهوش ما تمونتيتش حتى كي نعمل ديف موهاج ديجا ما عنديش وكي نمشي لانسي ديجا بلوتو ويني سواب اون بيان سور يعطيني جوست هذا برك يعني تلاحظوا انه ديجا ما صارتش عمليه المونتاج باهي كي نحب توا نعمل لو مونتاج نتاعهم دي فاسون بيرمانونت لازمني بيان سور داكور دونك جو في ابل على ان فيشي دو كونفيغوراسيون الفيشي يا شباب هذا دو كونفيغوراسيون برينسيبال اسمه fstab سي بور انديكي فايل سيستم تيبل موجود كي نقول فيشي دو كونفيغ شباب ديما حطوا في بالكم انه كوم ريفلكس راهو تحت سلاش او تي سي دونك سلاش او تي سي سلاش fstab ها هو الفايل نتاعي دونك ls ال سلاش او تي سي سلاش fstab دونك فايل سيستم تيبل على فكره الفايل هذا من قوه انه ديجا دونك فيشي تري اسونسيال جينيرالمون لينكس عنده لا ديفلوبي ان مانيوال نتاع fstab يعني تصوروا شباب لي مانيوال اللي حكينا عليهم لي هيلب مش كان لي كوموند بركه ميم حتى لي فايلز لي فيشي دونك مان fstab فوالا دونك static information about file system اوكي دونك ها هو الفايل نتاعي شنو هو لي انفورماسيون اللي فيه حسب الديسكريبسيون the file fstab contains descriptive information about the file systems the system can mount fstab is only read plutôt by programmers and not rewritten d'accord السنتكس نتاعي سي سامبل ها هما السنتكس نعطيه اللابيل ولا البريفيريك ولا البوان دو مونتاج ولا اليونيفرسال ابري وين مش نمونتيه 3 file system 4 les options numéro 5 backup dump ou la mouche dump ou champ numéro 6 généralement est-ce qu'on va appliquer عليه ce qu'on appelle l'intégrité ou la vérification d'intégrité système de fichiers vérification d'intégrité bah ها هما يا سيدي champ لول first field شنو فيه يا شباب اسم البريفيريك يا تمشي تعيطوا له par exemple /dev sdb1 ولا sdb2 او اذا كانوا بالان اف اس اون ريزو تعطيه الادريس بي نتاع الماكينه اذا كان عنده لابيل ولا اذا كان عنده يونيفرسال يونيك ايدنتيفاير سني با كومبليكي دي تو نجم نخرجوهم لي زانفورماسيون الشون الثاني سكند فايل يعطيني سي لو بوين التارجت لو بوين دو مونتاج وين مش تمونتيه يا شباب وين مش تمونتيه تحت سلاش داتا مثلا ليكزامبل نتاعنا شون نيميرو 3 سيستم دو فيشي شنو سيستم اسكو سي ان تي اف اس Est-ce que c'est VFAT? Est-ce que BTRFS? Est-ce que c'est XFS? Est-ce que c'est XT4? يعني يا شباب حتى si vous avez oublié un autre jour, d'accord? N'oubliez pas le manuel, d'accord? Donc n'oubliez pas le manuel, donc ce manuel هذا ينجم يعاونكم برشا على جهة هذا. الشو نيميرو 4 d'accord fourth field اللي هو جينيرالمون les options. جينيرالمون نحن نختاروا l'option default. l'option default شو معناها؟ يعني راك تمونتي on read write وتكونسيرفي لي زوبسيون اوتو يوزر وغيرهم لي زانفورماسيون هذوما اذا كان جوست تحب تمونتي افيك بريفيليج دو يوزر بيان ديتيرميني ولا اونر بيان ديتيرميني فو بوفي اجوتي مي جينيرالمون نختارو ديفولت سي بلو فاسيل سي بلو سامبل ويخدم ديجا بار ديفو اون يوتيليزون بيان سور لي بيرميسيون اللي عندك الشو نيميرو 5 شباب اسكو الفايل نتاعك تحب تابليكي عليه لا فونكسيون دامب داكور دو باك اب او بيان نو كوم فو فولي 1 c'est-à-dire prochainement تنجم 0 c'est-à-dire pas non ok الشون رقم 6 اسكو تحب تعمل FSCK file system integrity اسكو تحب تعمل تشيك على السيستم دو فيشي بيان نو
0 c'est-à-dire pas d'activité. 1 généralement يلزم يكون root file system principal. 2 généralement يكون les systèmes de fichiers autre que /root. d'accord autre que slash. d'accord يا شباب. كيما حكيت قلت راهو الفايل نتاع الفيشي باسورد مثلا نرجع لكم الاكزامبل نتاع باسورد اللي هو في 7 شون وكل شون راهو عنده سينيفيكاسيون ميم حتى في اف ستاب سي دو ميم على فكره سيباري بار اسباس ولا بار تابيلاسيون كيما تحب داكور سارفيون ميم مي 6 شون سي اوبليغاتوار لي 6 شون وكل شون عنده لي سبيسيفيكاسيون على فكره ايسي انكم ما تكتبوش دي فوت فراب تغلطوا في الفايل خاطر نجم راهو ما يبوتيش السيستم اذا كان عندكم غلطه ينجم ديجا تصيروا في مشكله انه السيستم ينجم ما يبوتيش داكور دو شباب مسيو وي مسيو وي مسيو بالله جوست فهمتك على الفيلدز وكل ما جوست جبت تسالني ما غير يعني نجاوبك لا الكوماند اللي عديناه شنو اللي نحكيو على الفيلدز نتاعها احنا لا ما نحكيش على الكوماند نحكي على الفيشي اف ستاب تو اللي حكيت الاكزامبل حكيت على الفيشي باس دبل في دي قلت راهو الفيشي باس دبل في دي داكور فيه 7 شونات ولي شون سيباري بار دو بوان اف ستاب سي كيف يخدم باللي شون لكن لي شون نتاعو هما دونك 6 شون مش نعمل دونك 4 باش تلاحظوا معايا ديجا ليكزامبل ها هو دونك الفوليوم دو سواب اسمه سواب الفوليوم ابري سيستم دو فيشي نتاعو لو بوين دو مونتاج سي نون سيستم سي سواب ديفولت 00 دونك الفيشي اللي نحكي عليه توا اسمه اف ستاب فايل سيستم تيبل انت سالتني على اف ستاب توا دونك هاك ولا ايه اف ستاب اخر واحد اف ستاب سي فايل سيستم تيبل دونك سي سامبل شباب لوبجيكتيف توا فاسيل على الاخر هنايا عندي دو بيريفيريك عندي سلاش ديف البارتيشن ولا اس دي بي واحد نحب نمونتيه كوم سواب والبارتيشن الثانيه يا شباب اف بلوتو سي اس دي بي 2 سورا مونتي تحت دوسي سلاش داتا اوكي على فكره ماذا بيا يا شباب ماذا بيا نستعمل اليونيفرسال يونيك ايدنتيفاير اوكي كيما هذا ريتوهم دونك كي نعمل ال اس بي يا شباب شنو عندي هنا البارتيشن اس دي اللي هو سلاش بوت هنا كان تلاحظوا السيستم ما استعملهاش سلاش ديف سلاش اس دي بي ا1 نو استعمل universal unique identifier دونك الاي اي دي سي universal unique identifier دونك هنا يا شباب نجم نعمل البوان هذه اللي هي سي بي ال كا اي دي ديجا ما عطانيش يلزمني هنا نسويتش بيان سور بالروت جينيرالمون بي ال كا اي دي تنجموا تلاحظوا معايا شنو عطتني هذه بلوك اي دي عطتني انه ريتوه الفوليوم هذا سواب ولا البارتيشن اس دي بي ذكرتوها شنو التيب نتاعها يا شباب التيب نتاعها سواب شنو هو اليونيفرسال يونيك ايدنتيفاير ها هو اولا الاس دي بي 2 ذكرتوها السيستم نتاعها شنو هو سي اكس اف اس شنو هي اليونيفرسال يونيك ايدنتيفاير نتاعها ها هو اوكي دونك في الاكزامبل نتاعي انا باش نمشي نعمل كوبي كل هذا توا شباب اللي قبل ما نعمل كوبي سامحوني باش نمشي نعمل كوبي كولي الفيشي اف ستاب ناخذ منه نسخه خاطر خايف لا نغلط ولا حاجه ديما تكون عندي ان كوبي دو باك اب باش نسميها بوان بي كابي اوكي دونك نمشي نعمل في اي سلاش تي سي سلاش اف ستاب نمشي نعمل كوبي كولي لهذا يونيفرسال دونك باش نبدا نخدم بالسواب تاعو حليتها بشنو يا شباب نعاود بالفي اي الكومود اللي حكيت عليها قبيله ديجا اوكي نعرف الذاكره نتاعكم فريشكه على الاخر نحب شباب نمشي لاخر ستار دو بوان دولار نحب نزيد ليني ملوطه نعمل او ونمشي نعمل كنترول في بور كولي تابيلاسيون نون ما عنديش بوان دو مونتاج للسواب تابيلاسيون اسمه سواب تابيلاسيون ديفولتس 0 c'est bon ça ok échappe 2 points WQ شباب كيما WQ read write and keep كيما نجم نعمل 2 points X أو WQ après qu'est-ce que j'ai besoin يا شباب donc الثانية نمشي نعمل كوبي كولي للثانية ديفولت مش ديفولتس كيفاش مسيو كتبت ديفولتس مش ديفولتس في الفيشي عندي غلطة يب صحيح شباب غلطة وهذه تنجم تكلف لي غالية برشا باش نعمل تيست بون سي لا كوموند ماونت موا ديجا موا وتعدت لي المفروض داكور دونك سواب اون ديجا تنجم بون ما تستاهليش ديجا
مي نعمل تشيك صغير شويه اخرى كي نعاود نغلط ونعاود نتستيها مره اخرى داكور. دونك ديفولتس يب عندك الحق داكور ديفولتس. نعاود شباب باش نعمل او ناخذ الفايل الجديد نتاعي وين باش نمونتيه يا شباب سلاش داتا اسباس سيستم سي اكس اف اس ديفولتس باش نعمل المره دي مش نتعمد نغلط داكور قبيله بون غلطه ديجا بطبيعتي غلط 0.0 مش نلانسي توا لا كوموند ماونت موا ا. نجمو تلاحظوا كي لانسيت ماونت موا اش قال لي راهو عندك غلطه في الداتا. هناك لاحظتوا ماونت موا ما تستهاش علاش خاطر سواب، لكن هنا تستاها عملت تشيك اش قال لي راهو عندك وورنج فايل سيستم ولا عندك باد اوبشن. اوكي هو في الحقيقه انا شنو الباد اوبشن؟ الاوبشن اللي كتبت له ديجا دونك ديفولتس. اوكي باش نزيد حرف تي هنا ونعمل ايشاب 2.x بور انريستري ولو نعاود توا 2. ماونت مو تعدى. لو يا شباب توا باش تعرف باش نعمل توا باش نعمل الاس بي ال كا. شفتوا معايا صارت المونتاج ولو نمشي نعمل دي اف مو هاش باش نلقاها ديجا مونتاي. وبور تيستي سا باش نمشي نعمل روبوت ديجا. اوكي نمشي نعمل روبوت نتاع الماكينه نتاعي لوجيكمون الماكينه سورا ديجا اغيتي مش تصير عمليه الروبوت ونعملوا تيست اسكو مش تنجح عمليه الماونت نتاعنا ولا. اسكو سي كومبليكي شباب لي موديف اللي عملناها كرياسيون دين بارتيسيون فورمات نتاعها سي سامبل ها ليه كومبليكي مسيو؟ مش جملة حسب ماشي جيت نجم في يعني الآخر تسيب في الهيستوري متاعك في وسط فيشير تبعثه لنا على فازا. هذا توا من ذبينا كانت تعودهم وحدك ولا تحبهم حاضرين يعني داكور ما عنديش حتى ما باش الواحد على القليلة يتذكرهم. مسيرة برشا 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 برشا. سافا جيت اسمعني جيت شوي ريفلكس راهو ان بو دو طون وبعدي ولا باهي نسجل لكم لي كوموند ان شاء الله ونبعثهم لكم. مسيو وي مسيو جيت تقول لي وضعها ليه مسيو في الوحدة احنا شو عملنا مسيو معناتها عملنا دو ميثود واحدة كيف عملنا السواب وواحدة احنا بدلنا في وسط الفيشي كتبنا لها سواب معناتها مش اول حاجه هما مش دو ميثود يعني جوست دو سيناريو ديفيرون. واحده عملناها سواب وواحده عملناها فاستاب واحده اكس اف اس داكور. جيت عملت نتاو باهي خلينا نوريك ليكزامبل لحظه برك داكور. على فكره هذه راهي اللي تاب اللي عملناها توا راهي مهمه تري سونسيل سي تري سونسيل. جوست دونك قبل ما نجاوبك دونك سيدتي الكريمه باش نعطيك جوست ال اس بي ال كا. خلينا نعمل تشيك بي ال كا سي بون او مون نام ريغلا ديجا هو داتا بليتو نجم نعمل ديف مو هاش سي بون مون نام ريغلا ديجا سواب اون ومون نام ريغلا ديجا دونك سي بون اون في المونتاج ومون جاونا باهي. شنو نوريك توا انت ديجا سالتني على السؤال شنو هما لي زاكسيون. لا باهي شباب خلينا نعاود نعمل ريكاب مع بعضنا. عندي ديسك اوكي اسمه اس دي بي قسمته لدو بارتيسيون. البارتيسيون الاولى التايم تاعها 2 جيجا البارتيسيون الثانيه 8 جيجا. البارتيسيون الاولى سي بور سواب. البارتيسيون الثانيه حبينا نحطوا فيها ان سيستم دو فيشي داكور. عملنا لي مونتاج والمانيب مانيوالمون اوكي. لكن بعد قلت مانيوالمون اسكو سيدي قص الضوء مثلا ولا عملت روبوت نتاع السيستم هاي وقص وصارت روبوت لازمني نعمل اكسي مانيوالمون ولا نعس على السيرفر نعمل روبوت نمشي لانسي لا كوموند ماونت نو سي با لوجيك سا داكور. دونك ماذا بيا بيان سور اوتو مونتاج نتاع السيستم تاعي دونك فاسيلمون ديك نعمل روبوت ولا تصير له اي حكايه البا مونتي سا اوتوماتيكمون. دونك باش نغارانتي انه هل الماونت نتاعي سورا مونتي اوتوماتيكمون يا شباب شنو لازمني بيان سور دونك نعمل موديف في الفايل افستاب. كل ليني تشوفي هنا سي ان بوين دو مونتاج وكل ليني يتكون من 6 شونات 6 شون. الشون الاولاني اسم البيريفيريك. اسم البيريفيريك يا تعطيه سلاش ديف سلاش مابر والا تعطيه يونيفرسال يونيك ولا تكتب له سلاش ديف سلاش اس دي بي 1 ولا اس دي بي 2 ولا كان عنده لابيل. على فكره ام كا اف اس بوين مثلا اكس اف اس نجم نمشي نعمل مان عليها بيان سور تنجم تشوفوا هنا نجم نمشي نعمل ريشيرش داكور على كلمه صنعني لابيل جو بونس يعطيني ديريكت
sinon ouais non نجم نعمل لابيل ديريكت. يب شفتوها يا شباب moins grand L set file system label. اوكي grand L يعطيكم تعطيها اللابيل تعطيها الاسم نتاعها داكور. دونك تولي هنا تمونتي تكتب لابيل ايجال اوكي. هذاك علاش انا قبل عملت اف ستاب تعمدت ديجا اف ستاب داكور. فانا شلون احنا شلون الاولاني هاو لابيل اسمه سينو لابيل اللي هو هذايا سي اللي لوبسيون موان بوتيتيل داكور. دونك يا بيريفيريك اس دي بي سلاش ديف اس دي بي 1 باغ اكزومبل او ولا يونيفرسال يونك ايدنتيفاير ولا باللابيل ولا اذا كانوا مثلا ال في ام تعطيه البوان دو مونتاج اللي هو هذا سلاش سواب سي جينيرالمون سي نون هنا ولا تكتب له سواب بالفاصون. الشون نيميرو 3 سي سواب. الشون 4 سي ديفولتس. الشون 5 اسكو تحب تكتيفي عليه دامب ولا لا. الشون 6 اسكو تحب تعمل انتيغريتي سيستم دو فيشي بيان فيريفيكاسيون. هذه بور لو سواب داكور. والبارتيسيون الثانيه اللي هي دونك البارتيسيون هذه طلعتها خاطر قلت له بي ال كا اي دي بلوك ايدنتيفاير. بلوك ايدنتيفاير دونك تنجم تشوفوا معايا وين اس دي بي 2 ها هو داكور. سي سامبل خدت لي دي من هنا اوكي ها هو 04 ديجا نتاع التيب نتاعي سي اكس اف اس. سي سامبل وين تحب تمونتي نحب نمونتي تحت سلاش داتا. جوست في اتونسيون الدوسي لازم داتا لازم يكون كريي شباب. راهي لا كوموندمون ما تصنعش الدوسي يلزم الدوسي يكون كريي سينو يخرج لكم بروبليم تاع ديجا داكور. Le dossier does not exist. C'est bon. Donc le modif اللي عملناها سي في الاف ستاب داكور. دونك ريكاب صغيره اف ديسك اللي حكينا موان غران موان بيتيت ال سلاش ديف اس دي بي. دونك صنعنا دو بارتيسيون الاولى دونك بدلنا التيب نتاعها لينكس سواب والثانيه سي لينكس فايل سيستم. صار تكون جاوبتكم. Avez-vous d'autres questions? Sinon on va passer للبارتي اللي بعد. ماشي صعيب والله. بون يمكن الديبي تشوف هكا صعيب شويه داكور مي جيست كي تستنس شويه دونك ديفيان سي بلو فاسيل. خاطر في مش بالي حتى حكاية مش حتى حكاية ديبي عرفت برشا وبرا معناتها برشا في وقت صغير. لبس تو تستنس بشويه داكور. هذا هو المفروض لي زيتاب اللي عملتهم من ديجا تو المفروض ماكسيموم 30 سكوند يعني فهمت. تصنع دي بارتيسيون وتفورماتي وتمونتيهم 30 سكوند 40 سكوند ماكسيموم دقيقه يا سيدي. التستيه بروبوت داكور. دونك بيان سور نحن نخدموا لازمك تخدم اون عباره تعتبر تخدم اون سيرفر دو برودكسيون يلزم الرياكسيون رابيد تزيد ستوكاج تكبر. دونك مثلا نعطيك اكزامبل عندكم ابليكاسيون في وسط سوسيتي مثلا اون بانك ولا اوبيراتور صارت ساتيراسيون ولا صارت مشكله ولا تحب تزيد داكور يلزم ان رياكسيون تري رابيد داكور. يلزم رابيد دونك سي ايميدياتمون لازمك تحل المشكله اون كيلك سكوند سينو تنجم تصير مشاكل تطيح لابليكاسيون. واذا كان نحكي بانك ولا اوبيراتور بيان سور نحكي فلوس بيغ دارجون داكور. دونك دقيقه ساكوت داكور شباب سي تري سونسيل. هذاك علاش لازمني داكور جوغمونت لي ريفلكس نتاعي ولي ريفلكس يجو جينيرالمون بلي براتيك. دونك حاولت نفسر ونبسط المعلومه للماكسيموم وكل كوموند نحكي الاسم نتاعها والاكسبليكاسيون ان شاء الله. جوست ريفزو شويه سا ان بو دو طون وي سافا ان شاء الله. هاك والله يا شباب. به عندكمش دوتر بوان ولا كيستيون سينون جو في باسي البارتي اللي بعدها. سي بون بوسكو با دو روتور سي بون. على فكره يا شباب نسيت ما حكيتش على الكوره الكوموند اف ديسك موجوده كيفاش تحط ديجا نيو تعمل انتر للديفولت اللي بيان اكسبليكي. تحب باغ اكزومبل 200 ميجا فو بوفي اجوتي سا. تحب تبدل التيب ها هو التيب مثلا سي تي داكور. تختار كال بارتيسيون نيميرو نتاعها شنو هو الكود نتاعها داكور. هذه قبيله نحن 19 اذا كانوا جي بي تي ما اذا كانوا تيب دوس يعني ام بي ار جينيرالمون لا دي 82 ليكيفالون تاع لينكس سواب داكور. دونك سي كرياسيون سي سامبل بي يعطيك التيب دي بارتيسيون دبليو يعطيكم رايت هذوما كلهم حكينا عليهم قبيله. بور كري ان سيستم دي فيشي سي لي كوموند ام كافي سي ميك فايل سيستم تعطيها موانتي تيب او تعطيها بوان اسم السيستم دو فيشي داكور شباب. تعمل لو فورماتاج سي سامبل. لا كوموند ام كا سواب pour tout simplement donc déjà donc c'est pour créer le système de fichier swap d'accord. donc اللي سالني قبل على الليست دي كوموند اللي خدمتهم هاو موجودين هنا في الفايل شباب. donc c'est pas compliqué du tout donc تنجم هاو avec l'explication تاعهم جست توسع بالك شويه وتخدم ستيب باي ستيب وصافا ان شاء الله.
Ben, maintenant, je vais passer le parti le bac. Le parti le bac, bien sûr, c'est une continuité toujours. D'accord? Donc, on a beaucoup de systèmes de fichiers. À la fin, كل système a des caractéristiques comme ça, bien sûr. على فكرة نحب نعرف شباب هذيك كيستيون صغير نحطكم dans le contexte. صارتش مرة انه حاليا انت ماكينة ويندوز وقص الضوء على الماكينة. داكور قص الضوء ولا ما غير بطارية وقص الضوء. كي ديماري الماكينة كان تلاحظوا في الديماراج يطلع لكم ايكران بلو ويقول لكم راني سيستم نعمل في الفيريفيكاسيون نتاع لي فيشي ويبدا يباركوري في لي فيشي سيستم كامل. هذيك الماني تتسمى فايل سيستم انتجريتي. نحن نجمو نعملو الفورساج نتاعها افيك لي كوموند لينكس سي افيك لي كوموند اف اس سي كا فايل سيستم تشيك نعطيه التيب نتاعي. جوست الشرط نتاعها الوحيد يا شباب هذه اف اس سي كا انه يلزم البارتيشن ماهيش مونتي. هذاك علاش جينيرالمون تصير في الديماراج. اذا كان البارتيشن مونتي ومستعمله تستعمل اون طون ريال جينيرالمون يخرج عليها ايرور للسيرفر وراك سيرفر لينكس ولا سيرفر ويندوز داكور بو نامبورت يخرج ديجا ايرور. يلزم تكون مش مونتي. هذاك علاش في ويندوز مثلا اللي بوسكو انت ديجا تستعملوا برشا في ويندوز وني ماذا بيه بروشانمون تستعملوا برشا لينكس باش يولي حاجه كوتيديان parmi vous comme réflexe comme دي مانيب تستنسوا بها d'accord donc c'est la commande fsck donc في ويندوز par défaut كي تروبوتي الماكينه il va vérifier l'intégrité même حتى في لينكس يلزم يكون لو بوين ماهيش مونتي. هذاك علاش جينيرالمون لي زيكزامبل ولا لي سيناريو دو فيريفيكاسيون دانتيغريتي نتاع لي فوليوم يصيروا في المونتاج دو سيرفر سواء ويندوز سواء لينكس. اوكي شباب حكيتني على الكوموند دي اف مو هاش حكيت على الكوموند دي اف مو اي ديجا نمبر دي نود حكيت على دي اف بوان ديجا. نحن شباب الموجودين حاليا بي دبليو المفروض تحت سلاش روت ديكو نعمل دي اف مو هاش بوان لوجيكمون جو سوي تحت البارتيشن هذه. لو نمشي مثلا تحت سلاش داتا حكيت على قبيله ديجا البارتيشن هذه دونك داتا. لو نمشي لانسي دي اف ديجا مو هاش بوان جو سوي مينون تحت لا بارتيشن اس دي بي 2 ديجا. اوكي سي لو بوان il indique déjà le dossier اللي فين انا هو الموجود généralement donc pwd يعطيكم généralement tout simplement donc البارتيشن والفوليوم والتاي داكور نتاع البارتيشن ولا نتاع الدوسي وين انا موجود ديجا داكور شباب سي بون. دونك حكيت على الكوموند دي يو في بالي حكيت عليها مرفت في الكوموند سورت كي عملنا تري لا كوموند دي يو دونك ديريكتوري يوزج تعطيني دي انفورماسيون على السايزينغ نتاع لي دوسيي وانا حكيت انهم لي تاي دي دوسيي جينيرالمون le résultat de la commande ll slash ما يعطينيش التاي ريال سي لا كوموند دي يو اللي تعطيني جينيرالمون ريال وحكيت عليها لوبسيون هذه دونك كيما الكوموند سورت يعطيني تري باغ ديجا اوردر كرواسون ولا اوردر كرواسون افيك لوبسيون موان ار ريفيرس ولا غيرها ديجا ولوبسيون موان ان في سورت هي نيميريك حكينا عليها ديجا دينيير فوا داكور. بالنسبه تعدل البارتي باش نحكي حكيت على الاف ستاب دونك جيست اعتبروها ريكاب دونك سي لا كوموندمون تعطيني الليست نتاع لي بوين دو مونتاج دونك كي تلانسومون توكور يعطوني ديجا لي فوليوم كلهم مونتي. وعلى فكره حاجه ممتازه برشا يعطيني مثلا كيما ليكزامبل هذا اللي مونتي دونك اكس اف اس مونتي اون ريد رايت ويعطيني بوكو دوبسيوناليتي اخرين ديجا. مثلا هنا ما عنديش كوتا اكتيفي داكور بات كوتا اكتيفي نحب نعمل مونتاج سي ماونت سلاش ديف اس دي بي 1 نعطي دونك البريفيريك نتاعي بوغ لو ديمونتاج ميتنون سي لا كوموند يو ماونت. على فكره هنا تنجم نعطيه pour le démontage يا شباب la commande umount /dev/sdb1 ou bien umount اسم le point de montage يعني عباره umount نعطيه /dev/sdb1 او نعطيه umount/media/flash. اوكي كي نحب نمونتي سي دي جينيرالمون نختار التيب ايزو 9660 هذه جينيرالمون سي تيب تاع لي سي دي ولا دي في دي او كي ما تحطهاش السيرفر لينكس المفروض يعرفها وحده داكور فالمونتي سا. اذا كان عندكم سيرفر distant, hein, comme dossier partagé par réseau. Le montage vous pouvez faire ça avec ce qu'on appelle le service NFS. NFS c'est Network File Server. NFS c'est Network File Server. Généralement, NFS c'est aussi un protocole pour le partage des dossiers entre les machines Linux et Unix. Ok. Avec des dossiers entre avec des serveurs Linux ou Unix, tu peux faire des partages de dossiers déjà en utilisant le protocole NFS. Network File System. Network File System, c'est NFS, c'est مستعمل برشا bien sûr. Donc, on peut utiliser bien sûr l'NFS, c'est facile ça. السنتاكس نتاع l'FSTab déjà c'est une récap bien sûr donc هذه حاجة باهية. البارتي الأولى كيما حكيت le point de montage. Plutôt donc اسم البريفيريك. الثانية c'est le point de montage. الثالثة système du fichier. 4 les options. 5 donc تستعمل les dames pour l'un. و 6 bien sûr تستعمل est-ce que vous voulez vérifier l'intégrité du système du fichier. C'est la commande fsck l'équivalent نتاعها déjà.
Sinon, on a terminé bien sûr la partie هذه. Maintenant, donc, on va passer déjà comme donc, on a fait petite récap صغيرة مع بعضنا. توا on va passer للبارتي 4 في الشابيتر نتاعي plutôt donc في الدوكيمون ولا في الشابيتر نتاعي اللي هو gestion des systèmes du fichier. باش نحكي على les gestion des permissions et de la propriété sur les files. وهذه بارتي مهمة جدا. وماذا بيا شباب هكا بوسكو في الفورما ديجا فوكاليزي معايا شوية. داكور on va terminer donc البارتي هذه جو بونس. وبعد اذا كان مازال الوقت نكملوا البارتي اللي بعدها ان شاء الله. سينو ماذا بيا نكمل البارتي هذه سي تري انتريسونت. داكور باهي شباب كي نحكي بيرميسيون نجموا تشوفوا معايا كي نعمل ال بون ال نحن حكينا مرة سي الياس دونك سي لا كوموند ls ديجا موان ال. هنا تنجموا تلاحظوا كان تذكروا الفايل اللي صنعناهم افيك لي كومونتار وغيرها بو نامبورت. عندي هنا ان ليست دو بيرميسيون. اوكي عندي هنا اللتر دي حكيت عليها سي بور انديكي ديريكتوري. عندي دونك ار دبليو اكس وعندي ار اكس وعندي ار اكس. ايش معناها ار يا شباب؟ معايا ما الناس كلها؟ اي معناها اكيد. داكور تري بيان. ار ايش معناها ار شباب؟ كي نحكي بيرميسيون شنو هو اول ريفلكس يجي في بالكم؟ ريد يعني نحكي اوتوريزاسيون. ريد ايش معناها؟ يعني يقرا. رايت دبليو موديفيكاسيون اكس سيتادير اكزيكسيون. داكور باهي ننطلقوا على بركه الله يا سيدي. دونك عندي الليكتور على الار على لي فايل سيتادير نجم نشوف الكونتينيو نتاع الار على الدوسيي ريبرتوار. نجم نشوف الكونتينيو نتاع الدوسيي كيما الكوموند ls. W على لي فايل سيتادير اون بو شونجي لو كونتينيو نتاع الفيشي. مي W على لي دوسيي شباب نجم نصنع دي فيشي جدد كيما نجم نفسخ لي فيشي. X على لي فايلز نجم نكزيكوتي كوم ايتو ان سكريبت. X على لي دوسي نجم نكزيكوت ندخلو افيك لا كوموند cd. دونك تشانج ديريكتوري افيك لا كوموند cd. في لي مسيو وي مسيو تكزيكوتيه ايتون ان سكريبت معناتها لازم بوان اكزو. سوبوزون معناتها عندك بار اكزومبل في اللينكس بتاعك نود ولا بايثون ولا فاز باش تكزيكوتي بالابليكاسيون معناتها عندك الحق والا كل شيء الاكزيكيوتابلز عندك الحق. باهي اذا كان انت تحب تلانس سكريبت باش ولا سكريبت اس هاش ولا سكريبت بيرل ولا سكريبت بيتون سي سامبل. تنجم تديفيني ديجا اول حاجه يلزم يكون اكزيكوتابل. الاسم نتاع الفيشي ماهيش اوبليغاسيون. داكور اما نحن جينيرالمون نو ريكوموند ديوتيليزي مثلا بوان اس هاش بور شيل بور بيتون سي دونك جينيرالمون سي بي غريك ودوتر. داكور ولا اذا كان حتى لو تحب تعمل سيستم ديجا يمشي معناتها كي تبدا ما فهمش الاكس اسكو كونشي الاس هاش معناتها الاكزيكيوتابلز نتاع التيرمينال هما اللي ما يتكزيكوتيش ولا كل شيء. اذا كان الاكس مش موجود يلزمك تكتب اسم الانتربريتور دو كوموند او اسم البيتون ولا اسم البيرل ولا اسم اللي هو موجود. ايش معناه؟ يعني بون عندنا لي بارتير وعندنا لي شابتر كامل ديجا دونك لي سكريبتينغ. داكور مش نجاوبك انا في اكزامبل بسيط جدا تاع ديجا. مثلا عندي بار اكزامبل نصنع فيشي اسمه دونك سكريبت. في بالي خديت اكزامبل قبل نو سكريبت داكور سكريبت سامبل اسمه فيه لا كوموند ديت. اسكو الفيشي سكريبت هذا يا شباب عنده اكزيكسيون؟ ما عندوش. كي نحب نلانسي شنو نعمل؟ جينيرالمون بوان سلاش بور انديكي لومبلاسمون كورون ولا نجي نكتب روت ونجي نسميه سكريبت هكا يكتب لي بيرميشن دينايد. بيرميشن دينايد هذه عندك شنو؟ عندك راه عندي بروبليم دو بيرميشن. كيما غير نبدل البيرميشن نجم نكتب له باش سكريبت هوب يتلانسا. فهمني شنو نقصد ولا؟ يعني انت ينجم يكون اكزيكوتابل نجم تكتب له بيرل ولا تكتب له روبي ولا بيتون اسم الفايل يتلانسا. انت حتى من غير الاكس نجم تلانسي في نامبورت ريتها صحيت نجم نلانسي اما لازمني نحدد باش كون تلانسي. واضح ولا؟ معناها جوست ما نجمش نلانسيه بالتيرمينال اللي محلول توا لازم ابليكاسيون اخرى. لازمني نعمل اللهم تجي تعمل سي هاش مود بلس اكس على الفايل وقتها كي تلانسي ديجا ال اسم سكريبت يولي اكزيكوتابل. وقت تنجم تعمل بوان سكريبت كي تلانسيه يتعدى لك. تعدى بار ديفو. علاش تعدى بار ديفو هذا؟ خاطر لانسيتو بالباش.
اذا كان انت هذا تحب تلانسي جوست مثلا بار باش ولا بار ان انتربريتور دو كوموند بيان ديتيرميني، وقتها يا صديقي لازمك تديفينيها في اول ليني في سكريبت، وهذه تنحكوا عليها ان شاء الله في الشابتر نتاعنا. داكور دونك يعني داكور ميرسي. اوبليغاسيون لازم الاكس، دونك جو بو هاني بالانسي ديجا سون اكس. داكور دونك il y a pas mal de spécifications mais généralement نحن نبدلوها اكس خاطر ما نحبش ديما نعيط له بالباش اسمه. داكور مثلا بوان سلاش ديريكتومون جو بو ليكزيكوتي. داكور باهي نعاود نرجع لسوسي صغيرون شباب. عملت اله هنا اسم سكريبت انت شاطاني هنا بلوتو هاني بدلتها ديجا اكس. دونك حط عندي الاولى هذه هذوما لي بيرميسيون يتسموا بور لو او او لو بروبريتير دو سو فيشي. شكون يا شباب لو بروبريتير نتاع الفايل؟ شكون لو اونر نتاع الفايل هذا؟ شباب العلا روت. روت. يب علاش ها هي مكتوبه هنا روت. اللي بعده يتسمى لو جروب. شكون لو جروب هذا؟ اسمه روت، ها هو الاسم الثاني، والبرميسيون نتاعو هي ريد اكزيكيوت. دونك الاونر روت والروت الثانيه سي لو جروب شباب. والاريكس الثالثه هذه نتاع شكون؟ جينيرالمون اوتر لي زوتر اذر، يعني الشعب الكل اي utilisateur autre que l'user root اي autre que n'appartient pas au groupe root. وكي نقولوا جروب هو ان ليست utilisateur، يعني لي جروب في لينكس هما مجموعه دي utilisateur. فوضنا باش نمشي نعطي كل واحد بيرميسيون نجم نعطي بار جروب utilisateur. على فكره كي تلاحظوا معايا الكوموند بون تعطيني بيان سور دي انفورماسيون لكن ماهيش دقيقه اون ديتاي. ثم ان كوموند كي سابيل ستات تعطي اسم الفايل تعطيكم اكثر ديتاي وحلوه برشا. الكوموند هذه تنجموا تستعملوها برشا. شافتني هنا عطتني فايل سكريبت التايم تاعو، عطتني ديجا البيرميسيون وهذه مهمه جدا. البيرميسيون عطتني هو شباب ار دبليو اكس ار اكس ار اكس. شكون الاونر؟ روت. وشكون الجي اي دي؟ جروب ايدنتيفاير سي روت. شنو هما لي بيرميسيون؟ ريد رايت اكزيكيوت بور لو روت اونر، ريد اكزيكيوت بور لو جروب روت، والشعب العربي الباقي اريكس. دونك عطاني البيرميسيون سو فورما لتر اي سو فورما شيفر، عطاني 755. باهي خليني نقدم شويه. ريد رايت اكزيكيوت هنا يا شباب في الانفيرونمون لينكس. هنا كي نحكي بيرميسيون الريد تعرفوا شنو هي 2 بويسونس 2 تساوي 4. اوكي. الرايت هي تساوي 2 بويسونس 1 تساوي 2، والاكس هي 2 بويسونس 0 تساوي 1. هنا كنت تلاحظوا معايا ريد رايت اكزيكيوت. شباب ريد ايش معناها؟ ريد 4 والرايت 2 والاكزيكيوت 1. 1 مع 2 تساوي 3 و3 مع 4 تساوي 7. هذاك علاش اكتب لي هنا 7. متفقين معايا يا شباب؟ باهي. وبالنسبه للجروب ريد اكزيكيوت اش كتب لي هنا؟ كتب لي 5. سي لوجيك. علاش 5؟ خاطر عندي كان الريد والاكزيكيوت. الريد هو شنو هو؟ 4 ما عنديش رايت، عندي كان الاكزيكسيون. الاكزيكسيون عندي 1 دونك 4 مع 1 تساوي 5. وبالنسبه للاذر عندي ريد اكزيكيوت دونك ريد اكزيكيوت ريد 4 والاكزيكيوت 1 دونك 5. اسكو سي كلير يا شباب؟ واضحه الترجمه نتاعها؟ وي مسيو. تري بيان اكسلون. دونك هاهما اللي حكيت عليهم ديجا. دونك عندي الاكزيكيوت يوزر ورايت ريد دونك ديما 2 بويسونس 0 2 بويسونس 1 2 بويسونس 2. عندي بور لو اونر وعندي بور لو جروب وعندي بور لو اذر. داكور. على فكره هنا عندي دوتر بيرميسيون سي كون ابل لي بيرميسيون سبيسيال شويه. داكور. دونك باش نحكوا عليهم نعطيكم بيتي اكزامبل ديجا. دونك رابيدمون شباب نسألكم سؤال بسيط جدا. Quelle est la commande qui permet de changer le mot de passe?
صعب شوي سؤاله. باس دبل دي. C'est simple. car c'est pas WD. Est-ce que اليوزر سانتوس ينجم يبدل المود باس وحده؟ المود باس نتاعو كي نعمل اكزيت ينجم. اش قال لي اعطيني 40 مود باس 40 ومش نبدلها. باش نكتب له ما قبل خاطر مش صعيبه المود باس. موديو نبدل نختار مود باس كومبليكي شويه. بدلت المود باس صح ولا؟ باهي. نسيكم سؤال بسيط شباب. المود باس وانت تسجل هي في السيرفر لينكس حكيت عليها في بالي. شادو غدو دونك نعمل ls-l/etc/shadow. دونك المضيف صارت هنا صح ولا يا شباب؟ اسكو سي لوجيك انه يوزر سامبل اسمه سانتوس ينجم يبدل في الفيشي etc shadow وما عندوش بيرميسيون على الفيشي؟ ليه؟ لوجيكمون لا. وهي الكوماند وين موجودة باس WD. where is pass WD؟ استنى where is pass WD. هاي الكوماند متاعي اللي انا نسيتها. شبه بالروج الكوماند شباب. خاطر روج كولر باهية اكيد لا. ما عندوش رايتس. يعني الكيستيون متاعي انه يوزر سامبل اسمه سانتوس مشى بدل المود باس. الموديفيكاسيون صارت في فيشي كي سابيل شادو. معناتها مش الروت يراها بالروش كأنها مشكلة ولا فازة؟ مش مشكلة اما هذا اللي نحب نحكي عليه توا. شفتوش يا شباب حرف اس هذا مش اكس. دونك باش نلانسي توا لا كوموند ستارت. شفتوش حاجة هنا شيفر 4 وعندي بيتي اس هنا صغيرونة. هذه سكون ابل لو set user ID. ايش معناها؟ Lorsque ce bit est positionné, une commande peut être lancée par un autre utilisateur avec le UID de son propriétaire. شباب الكوماند باس WD شكون الاونر نتاعها؟ سي روت. يعني اي يوتيليزاتور يا شباب كي لانسي الكوماند باس WD كاينو لانسيها كاينو لو اونر نتاعها سي لو روت. علاش؟ خاطر عندي لو set user ID اي اكتيفي. سي بون شباب؟ اسكو سي كلير؟ مش هكاكا مش يولي ينجم يبدل المود باس تاع اليوزرز الكل؟ لا ما في المود باس يلزم يبدل بيان سور كان المود باس نتاعو هو سوف كل روت ينجم يبدل المود باس الكل. بيان سور هو كي ماشي لانسيها ثم كنترول اون اريير داكور ما يبدل كو سا بروبر مود باس كو اليوزر هو كورون نتاعو داكور. هذاك علاش يا صديقي فيت اتونسيون انه ما همش لي كوموندات الكلهم فيهم حرف اس اوكي. ولي كوموندات اللي فيهم حرف اس جينيرالمون سون كونترولي داكور وفيهم يعني اون انترن يلزم ما يلانسيها كان اليوزر داكور اللي ماشي لانسي اليوزر اللي ما يبدل كلمه باس نتاعو. متفقين معايا شباب؟ سوف كل روت ينجم يبدل المود باس كلها داكور. تمشي ترجعها المود باس. معناها المود باس نتاعو يكسيديلو كان هو خاطر فيه اس هكا ولا صحيت. اي واحد ينجم يبدل المود باس نتاعو خاطر عندي اللتر اس موجوده شباب والموديفيكاسيون مش تصير في فيشي شادو بالرغم اني ما عندي حتى يوزر ما عنده هذه بيرميسيون سوف كل روت. اسكو واضحه شباب الاكسبليكاسيون بالله؟ مش برشا مش
هو كيفاش يعرف اللي هذاك المود باس نتاعو ينجم يبدلو كان هو ما نجمش يبدل نتاع الاخرين معناها بالاس. خاطر في الكود سورس نتاع الباس دبليو دي فما ان كنترول داكور. دونك اذا كان ماشي لانساها اليوزر اي دي روت ينجم يبدل بور تو لي يوتيليزاتور. اذا كان اللي لانساها اليوزر اي دي نتاعو اوتر كو صفر ما ينجم يبدل كو المود باس نتاعو. سي سامبل. وهذه سي بيلت ان في الكود نتاع الباس دبليو دي. وما تصيرش نفس الحكاية كان جاء عنا الحق في الرايت في اليوزر. ايش معناها رايت؟ ايش تقصد رايت؟ كان في بلاصة عنا الاس معناها هنا في الروت يبدا عنا الحق في رايت على الباس دبليو دي في اليوزر. رايت ايش تقصد رايت؟ يعني تحب تبدل الكود سورس يعني تبدل ما انت عندك اكسي للرايت فيه ما تنجم تبدل اسكو فايل كنترول يتنحى وقتها. نو سي امبوسيبل. يقول لي وقتها ما عادش يقبل لك لي مود باس اذا كان بدلت السيناتور نتاع الفيشي هذا داكور. يولي ما عادش يقبل بيان سور. يولي ما عادش نجم نبدل لي مود باس خاطر بدلت السيناتور نتاع الفايل لازم تاعنا داكور. بيان سور كل فيشي عنده انتجريتي نتاعو وعنده ديجا السيناتور نتاعو بيان سور في لينكس داكور. لكن هي باش نتفادى المشكله اللي حكيت لي عليها انت وقتها جو بو جيري سا افيك لي بيرميسيون داكور. دونك جوتيليز سا افيك لي بيرميسيون. دونك حكيت على لي بيرميسيون ستاندار ريد رايت اكزيكيوت دوكا سي ستاندار وحكيت على اونر جروب اذر. لكن عندي كيك بيرميسيون سبيسيال نجم يعاونونا برشا اللي هما سي لو سيت يوزر اي دي. دونك اي كوموند تلانسيها داكور اليوزر سورا اكزيكوتي افيك كاينك الاونر بروتو الاونر نتاع الكوموند. يعني تلانسي باس دبل في دي كاينك روت هذاك علاش تبدل. لكن كيما انت يوزر سامبل ما تبدل كلمه باس نتاعك سامبل كان المود باس نتاعك انت علاش خاطر هذه موجوده في الكود سورس نتاع الكوموند باس دبل في دي خاطر سينو مش تولي فوضى كيك داكور. يعني كل واحد يولي يبدل غيره داكور. اللهم فوزيت سوبر يوزر وقتها عندك لمعه ما فوزيت ان يوزر سامبل ما عندكش لمعه يا شباب. به هذه ست يوزر اي دي. لكن عندي دوتر عندي 6 جروب اي دي. على فكره هذاك علاش هو هنا اعطيها 4 علاش هاي يا شباب لو 6 يوزر اي دي وعندي 6 جروب اي دي وعندي ستيكي بيت. ستيكي بيت هو 2 بويسونس 0 6 جروب اي دي 2 بويسونس 1 و6 يوزر اي دي 2 بويسونس 2. هذاك علاش انا كتبها 4 بوغ لو 6 جروب اي دي. اذا كان تابليكيها على ان فيشي داكور دونك تخدم بيان سور كيما الكوموند. يعني يولي اي واحد يلانسي الكوموند كاينو لو جروب نتاع الكوموند. لكن عندها اون اوتر ديفينيسيون اذا كان نابليكي لو 6 جروب اي دي على ان دوسيي. اوكي شباب الدوسيي سلاش داتا هذاك اسكو اليوزر سانتوس ينجم يكتب تحته ولا؟ دونك ls موان ld سلاش داتا. اسكو اليوزر سانتوس ينجم يكتب تحت دوسيي داتا شباب؟ باش نعمل اس يو موان سانتوس. كاسكو vous pensez شباب؟ cd سلاش داتا كي باش نحب نصنع في شي فيرج تاتش فايل 1.txt يجي هو ما يتعداش بيان سور بيرميشن دينايد داكور. باش نجي نعمل تو شباب باش نريقل الامور هذه ماذا بيا نعطي تو الموند ينجم يكتبوا تحت داتا. شنو الكوموند شباب؟ دونك سي لا كوموند سي ويني سي لا كوموند chmod نعطيه pour modifier la permission. R pour read, write pour write, X pour exécution. تحب تعطي البيرميسيون بار utilisateur user owner ولا بار جروب ولا بار other ولا بالنسبه للناس الكل. تحب تعطيها بار شيفر vous pouvez ajouter les 1 les 6 les 2 وها هما des exemples de permission. دونك هنا في الاكزامبل نتاعي سي هاش مود يا شباب U c'est-à-dire le owner user يساوي read write والجروب والاذر ريد برك او نجم نعمل مثلا 6 4 4 ولا 7 5 5 كيما نحب ديجا. شنو هي الميثود تحبوا تستعملوها هنا؟ سي هاش مود شباب تحبوا تستعملوا لي شيفر ولا نحب نعطيه 7 7 7 يا سيدي. ها شنو هي تحبوا تستعملوا بالاي ولا باللي شيفر باللي لتر ولا باللي شيفر شباب؟ شيفر سي بلي فاسيل. دونك 7 ريد رايت اكزيكيوت للاونر ريد رايت اكزيكيوت للجروب ريد رايت اكزيكيوت للاذر. شكونو سلاش داتا
دونك كي نمشي نعمل ستات ديجا تنجموا تشوفوا ديجا الامور مريقله 777 الشعب الكل ينجم يكتب. نعاود نرجع للسيناريو نتاعي دونك سنتوس نعاود نمشي نعمل سي دي سلاش داتا ونمشي نعمل تاتش اوب تصنع ديجا الفايل كي تصنعه يا شباب. الاونر نتاعو شكون؟ سانتوس والجروب نتاعو سي سانتوس. سي لوجيك علاش؟ خاطر كي نعمل اي دي معايا الجروب اليوزر سي سانتوس والجروب بريمير جي اي دي جروب بريمير اسمه سانتوس. اوكي باهي نحن هذه كل اللي حكينا عليه تعرفوا علاش نحب نحكي على الست جروب اي دي. اش معنى ست جروب اي دي؟ انا نمشي نزيد لا لتر اس للجروب. كيفاش شباب؟ سي هاش مود جروب هو جي بلس اس اوكي لشكون؟ سلاش داتا. يعني تو لو نمشي نعمل ستات سلاش داتا يا شباب مش يقول لي مش يقول لي اس ويعطيني هنا 2 اي الور شنو هو الفرق شباب؟ توا مش نعطيكم الفرق وين. تيست سنتوس سي دي سلاش داتا باش نمشي نعمل تاتش مرة أخرى لكن فايل 2. شباب quelle est la différence entre ces deux résultats؟ شنو الفرق بين الفايل 1 والفايل؟ نعم واحد روت وواحد سنتوس. كويس واحد روت واحد سنتوس. علاش؟ خاطر لا كوموند ls موان ال دي انه الدوسي ديجا نتاعي ديجا دونك وين هو شنو فيه؟ عندي لو ست جروب اي دي. سي ست جروب اي اكتيفي شكون الجروب نتاع الدوسي داتا يا شباب؟ اسمه روت. دونك اي فيشي اي دوسي que prochainement sera créé sous slash data le groupe نتاع لي فيشي ولي دوسي مش يولوا كلهم روت. متفقين؟ هذه علاش؟ خاطر لو set group ID activé à un dossier. Donc définition quand le set group ID est assigné à un répertoire tout fichier créé sur un répertoire هذا appartiendra au même groupe propriétaire de ce répertoire. Donc اي fichier dossier تصنع va hériter root اللي هو c'est le groupe نتاع الدوسي déjà. Ça c'est la définition نتاع le set group ID sur un dossier يا شباب. داكور تحبوا تزيدوا؟ جاي علاش عملنا جي بلس اس في بلاصة بلس اس كهو؟ داكور خاطر بلس اس هنا اسكو تاخذ بها اسكو تاخذ بها set user ID ولا set group ID؟ دونك جروب اي دي ولا جروب تري بيان دونك جي دونك مش او بلس اس سي جي بلس اس. مسيو احنا فيك نجمو نحطو معناها النومبر اسكو نجمو نزيدو شيفر قبل مثلا نعمل فيك هاي ست جروب اي دي تجي في كيف 2 بويسونس 2 بلوتو نسيتها يعني 2 بويسونس هذه يعني نجم نعمل 2 7 5 5 بار اكزومبل. bien sûr اوكي داكور دونك سي سامبل دونك نحن هذا كي نحط تروا نومبر يفهم وحده اللي انا ما حطيتهمش هذوك ممكن نحط كانت نومبر يفهم اللي انا حطيتهم. عندك ستيكي بيت ولا سيت يوزر اي دي ولا سيت جروب اي دي ديجا. داكور سي بون يا شباب واضحه ليكزامبل سي با كومبليكي تري بيان. ليكزامبل الثالث نتاع لي سي كون ابل لي دروا مش اكزامبل هو لو دروا نيميرو 3 سبيسيال هو لو ستيكي بيت. لو ستيكي بيت يا شباب نحن وجدوا بلا قلت قبيله اي معايا ركزوا معايا إذا كان عندي الرايت على الدوسيي إيش معناها؟ on peut créer et on peut supprimer les fichiers. يعني إذا كان عندي الرايت على الدوسيي حتى لو فيشي صنعوا روت نجم نفسخ هنا يوزر اسمي سنتوس ما ثمش بروتكسيون. علاش؟ خاطر عندي الرايت. لكن إذا كان نحب نعمل بروتكسيون تاع هذه إيش معناها؟ يعني أي واحد ما يفسخ وإلا يبدل الاسم نتاع الفيشي هو الأونر نتاعو انديبوندامون عندك بيرميسيون ولا ما عندكش. لازمني يا شباب في اللحظه دي كان جاكتيف لو ستيكي بيت. شنو الديفينيسيون تقول؟ اذا كان ستيكي بيت اي اكتيفي سول لو بروبريتير نتاع الفيشي نتاعي بورا لو رينومي او بيان لو سوبريمي. عندي ليكزامبل نتاع سلاش تي ام بي جينيرالمون دونك ستات سلاش تي ام بي جينيرالمون عندي لا لتر تي بور انديكي ستيكي بيت. على فكره شباب الست يوزر اي دي سي اس الست جروب اي دي سي اس وستيكي بيت سي تي
دونك هذاك علاش عندي هنا 177. على فكرة ستاج تي ام بي حتى لو عندك ديجا انت بتنجموا تلاحظوا معايا الناس كلها عندها البرميسيون رايت للاذر، لكن حتى واحد ما ينجم يفسخ في شيء ولا تبدل له اسمه، ما ينجم يبدله كان الاونر نتاعو. داكور، ماهيش مشكل في البرميسيون، مي مشكلتي شنيا خاطر عندي لا كونترانت ست ستيكي بيت اي اكتيفي. اذا كان الستيكي بيت اي اكتيفي دون سوكا يا شباب عندي ست بروتكسيون. انت عندك لما ريت عندك لما رايت على الفايل على الدوسي دونك تنجم تفسخ. اما اذا كان لو ستيكي بيت اكتيفي vous n'avez pas ces privilèges. يعني البريفيليج هذاك يولي ما عادش فونكسيونيل، علاش سي بروتيجي باغ لو ستيكي بيت. سي بون شباب؟ ستيكي بيت معناها كلشي اللي صنعوا ينجم ولا حتى حد ينجم. نو كل صنعوا كان مول المول. دونك سول لو بروبريتير تنجم تشوف معايا هنا سول لو بروبريتير دان فيشي بورا لو رونومي وبين لو سوبريمي. سي بون يا شباب؟ Hey, je pense عاملين جو معنا avec les permissions. Hein. C'est bien, c'est cool. Hein. On gère les permissions. بدل نح رجع. C'est jeu de mots. شوف تعلمنا انها كيف فاز ويفي نعرف. لا انا حد بلوتو لي تي بي اللي لابس لينكس. هذه حاجه طلبتها حاجه اترك الفورماسيون. وانا نعطيك حوايج تعاونك مش حوايج باش تحكي بها ولا ديجا فهمت ديجا تاك مان ان ذا ميدل او غيرها من ديجا داكور. حتى باش نجرب ولا والله بون ذكرتني تو رجعتني انت الايامات كي كنت نقرا ديجا عرفتها. دونك ثم دي زوتي راهم ديجا فهمت ثم دي زوتي سي سامبل سني با كومبليكي تنجم تطلع بهم لي وي في نتاع داكور نتاع دونك طلع لي مود باس نتاع لي في سني با كومبليكي. دونك ثم با مال دوتي ديجا كي بيرمي دو جيري سا داكور. دونك بون اما اعفيني انا ما نحبش ديجا داكور اسو ستاد ماذا بيا داكور نحب نعطيك من حاجه تعاونكم ديجا مش حاجه ديجا دونك باش فهمت تعمل دي دوتر استيس ديجا خايبين. دونك نحن ديما في الفولي انه داكور دونك الحاجه اللي تعاونكم بيان سور مش الحاجه ديجا اللي تاثر على العباد باش تلقيتي باغ اكزومبل دي مود باس ولا حاجه داكور. ديما خدمتنا دونك شريفه شويه اترومون داكور نخدم تحت انت اوتر كل فورماسيون قريب نكملوا نحن. باهي يا الله نو با انكور. هاي شباب دونك سي هاش مود نعاود بالله ريكاب داكور حلو برشا. دونك ريكاب نعاود ريد ار ريد رايت اكزيك اس بور سيت يوزر اي دي جروب سيت جروب اي دي سي اس ستيكي بيت سي اس يو يوزر جروب اذر اول. اذا كان هنا كان شفتوا ليكزامبل اللي حطيته ديجا توا دونك زدت لا لتر اس ديجا دونك وي اس كي نحب نحاها توا سي سامبل نجم نمشي نعمل موان اس ديجا اوكي موان اس دونك نجم نعمل بلاس كيما نجم نعمل موان نزيد ونقص. Donc هذوما les permissions. Donc on peut utiliser les chiffres, on peut utiliser bien sûr donc les tout simplement donc les caractères read write execute وحكينا donc other كيما g plus s ou bien on peut utiliser ch mode 2700. شباب اش معناها 2700 هذه؟ شنو السينيفيكاسيون تاعها؟ جروب اي دي والروت يعمل كل شيء والباقي لا. Donc c'est ça. Donc cette groupe a été activé والowner donc عنده toutes les permissions sauf الباقي ما عندهم حتى شيء. باهي شباب سؤال بسيط نسألكم. On a créé pas mal de fichiers قبل avec le user CentOS مثلا تحت data. علاش لي بيرميسيون اللي تصنعوا لي فايلز خذاهم هكا بالفاصون هذه؟ هاي شباب نزيدوا دريجين ونكملوا. هاي سي بون شباب مازلنا دريج ولا دريجين ونكملوا جوست نكمل هذه بارتي بيرميسيون مانيش سيتي باش نتعدى البارتي اللي بعد داكور. دونك جوست نكمل لي بيرميسيون داكور باش بروشينمون نتعدوا البارتي اللي بعد. شباب ربي يفضلكم pour quelle raison lorsque j'ai créé donc des fichiers ولا دوسيي نصنع ولا نعمل mkdir par exemple doc 1 علاش ماخذوا لي بيرميسيون هذوما بالذات؟ علاش الدوسيي اخذ لا بيرميسيون read write execute read write execute read execute اي كو لي فايلز لي فيشي خذوا read write اي read. شباب ربي يفضلكم كاسكو بونساي؟ بار ديفو كيك ديما ولا سي بار ديفو مي بور كل ريزون يعني علاش هكاك بالذات؟ علاش يا سيدي ما التيب نتاعهم ماهوش اكزيكوتابل. لي دوسيي كهو اكزيكوتابل لي دوسيي بار ديفو اكزيكوتابل لي فيشي نو سون با اكزيكوتابل. تعرفوا علاش شباب؟ مش ملا شيء جت ما سي كون ابل لي يو ماسك.
دونك من لي ماسك باهي لي ماسك هذا شنو اي ماسك ريتوه 0 2 2 2 دونك ديما الزيرو الاولاني هو سي لو سيت يوزر دي سيت جروب دي نركز نيا على الثلاثه الاخرين دونك 0 0 2 شباب شنو هو لو كومبليمون نتاعهم العكس نتاعهم نحن مش قلنا كل شيفر ينجم يوصل من 0 ل 7 ريد رايت اكزيكيوت دونك ينجم من 7 5 دونك سي سا 7 7 5 دونك يا شباب هذاك علاش اي دوسي تصنع باش يكون عنده 7 7 5 دونك هذه pour déjà donc directory اي لي فيشي شباب يلزم الاكزيكسيون ما عندهمش شباب كي نحل الاكزيكسيون من 7 7 5 شنو يولي والفا شنو يولي كي نحل 7 7 5 كي نحل اكس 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 يعني اوترومون من كل شيفر مش نحو واحد مو الاكس قلنا واحد هكا ولا يا شباب يعني 7 تنحو منها واحد تولي 6 و7 شوف اللي 002 من جبناها من الريزلتا نتاع لا كوموند اي ماسك داكور هاي دونك 7 7 5 نحي منها الاكس تطلع لي 6 6 4 دونك هذاك علاش يا شباب اي دوسي تصنع دونك الفا اريتي 7 7 5 واي فيشي تصنع الفا اريتي 6 6 4 دونك ريد رايت ريد رايت ريد وهذا مش من لا شيء جاء من لي ماسك دونك يا شباب لا كوموند chmod cette commande change elle change les files qui sont déjà créés mais pour les futures créations des dossiers pour les futures créations des fichiers si vous voulez changer les permissions généralement on joue sur la commande yomask les permissions في الفيتور ils vont hériter من la commande yomask متفقين معي شباب c'est la commande yomask دونك هذاك علاش اي دوسيه تصنع 775 اي فيشي يتصنع 664 على فكره معلومه مهمه جدا اي يوتيليزاتور يتصنع ياخذ البرميسيون نحكي اي يوزر بار ديفو اوتر كروت ياخذ البرميسيون بلوتو اليوماسك ياخذ 0002 سوف كل روت ياخذ لا بيرميسيون دونك يوماسك جينيرالمون ياخذ 022 داكور هذاك علاش في الروت يلزم الجروب الاونر نتاع الجروب بلوتو يلزم يكون عنده لو ريد اكزيكيوت اي بور لي فيشي لو ريد برك دونك هذاك علاش كي نمشي نعمل سي دي باغ اكزومبل داتا اون طون كروت نعمل مثلا ام كا دير ديجا دونك دوك 2 ونمشي مثلا نصنع تاتش دونك فايل 3.txt باغ اكزومبل ونمشي نعمل الال تنجموا تشوفوا ديجا الدوسي دوك 2 ما عندوش الرايت هنا سي لوجيك خاطر عندي هنا 2 اوكي 2 بلوتو وعلى الفايل 3 ديجا ما عنديش الرايت ديجا هنا سي سامبل سي لوجيك خاطر عكس 022 دونك 022 الانفيرس نتاعها سي 755 دونك 755 pour les dossiers et 644 pour les fichiers ou ça c'est logique c'est bon donc pour les futures modifications c'est la commande yomask pour les fichiers qui sont déjà existent c'est la commande chmod d'accord دونك هنا نجي سؤال صغير عندي هنا الروت نتاعي ولا لي اونر نحب نبدل يا شباب هذا الرد الاونر نتاعو سانتوس نمشي نعمل سي هاش اون سانتوس بور كل فيشي شباب بور الفيشي فايل 3 انتري كي نعمل الال ديجا الاونر نتاعو يتبدل دونك سي لا كوموند تشانج اونر دونك تشانج اونر بيرمي دو شانجي لي اونر كي نحب تو نبدل هو الاونر اللي عنده الحق يبدل يب مول المول هو اللي يبدل جينيرالمون يبدل لي فايلز نتاعو داكور توا اوترومون الفايل 3 ولا موليه سانتوس تويكا سانتوس ينجم يرجعوا يبدلوا لي بيرميسيون تاعو بيان سور ينجم يبدلوا لي بيرميسيون باسكو ديجا عنده ريد رايت دونك هو مول المول ينجم يبدل اللي يحب عليه بور شونجي لو جروب على فكره نجم نزيد بوان اسم الجروب كي يبدل سي اش او نستعمل la commande change grp grp c'est pour indiquer change group اوكي نجي l'exemple نتاعي مثلا هنا الفايل 3 نحب نبدل الجروب نتاعو سانتوس اللي هو روت ديجا تنجموا تلاحظوا معايا سي روت حاب نبدل ديجا مثلا سانتوس change grp على فكره كي نقول له موان في
plutôt donc mon petit v يعطيني déjà شنو هي l'action faite قال لك راني تشنجد الفايل هذا from root to CentOS mon v c'est pour indiquer mode bavard او verbose bavard يعني يعطيكم les actions faites كي نعمل ال تنجموا تلاحظوا ديجا معايا تبدل CentOS. C'est bon يا شباب؟ avez-vous des questions sinon on a terminé bon زيد باش نبقى نتعدى نحكي على les liens d'accord donc خلينا توا ستاد. C'est bon شباب؟ avez-vous des questions ce stade؟ كانكم زدتوا في الفورمة on peut passer البارتي اللي بعدها. لا مسيو والله ما صار مسيو والله أنا في فورمة جملة. آخر كيستيون قبل ما نكملوا بربي الروت معناتها حتى مش الأونر ديما يبدل لي بيرميسيون. الروت هو البوس أنت راك مولا المول يعني الدنيا كلها نتاعو هو دونك حتى لو ما عندوش بيرميسيون ينجم هو يبدل كل شيء. هذاك علاش كنت تلاحظوا قبيله الفايل شادو بيتو دونك UTC ديجا شادو بريسك حتى واحد ما عنده بيرميسيون صح ولا؟ لكن كي نعمل كات نشوف الكونتينيو نتاعو بيان سور داكور. علاش خاطر انا مولاه يعني فهمت سي ما فيشي بلوتو مون فيشي هكا ولا لا معناتها اذا الاونر نتاعو هو CentOS بار اكزومبل كيما ساعه الروت ينجم يبدل لي بيرميسيون. بيان سور الروت هو سي لو بيج بوس فهمت سي لو روت سي عباره يوزر ادمنستريتور في ويندوز دونك حتى لو ما عندوش بيرميسيون ديجا ينجم يعمل لي بيرميسيون الكل كريتيك شويه دونك البيرميسيون داكور دو شباب. اي داكور بسلامه لانسيناهم الكلهم ديجا موجودين عندكم في الترمينال. اذا كان عندكم كيستيون ديجا نيزيتي با تنجموا تبعثوا لي ميساج كان عندكم مشكله سينو نشوفوكم الجمعه الجايه داكور. سينو يعطيكم الصحه ميرسي بوكو ربي يفضلكم وملتقانا الاسبوع القادم وان شاء الله شهيه طيبه ورمضان مبارك عليكم مره اخرى ان شاء الله. ابيانتو يا شباب. يعطيك الصحه. بسلامه.